ماذا لو تمت خيانتك من أقرب الناس إليك؟ خسرت كل شيء وقدت أن تخسر حياتك، ولكن في اللحظة التي ظن الجميع أنك انتهيت كانت تلك اللحظة تحديدا هي ولادتك الجديدة. فحين يسلم منك كل شيء لا يتبقى لديك ما تخشاه، ومن هنا تبدأ الحكاية. شايف الشاب الضعيف الكحيان ده؟ اهو ده بقى باي. وايوه ايه اللي وصل حاله من كده لكده؟ ما تيجي نرجع شويه لورا عشان نفهم كل حاجه. اصلا ما كان باي هو الفيلق السماوي بتاعه في مهمه للقضاء على ملك الشياطين، بيتحرك باي وبينادي على فريقه عشان يبداوا العمليه. لينج يوي مخلد برق من الرتبه 3 اس بتقول له علم وينفذ يا قائد. اما هان شياو لينج ساحر برق من الرتبه 3 اس بيستخدم هجوم برق مدمر حرفيا من تحته. لو شيان بيستخدم على باي مهاره تعزيز برتبه 3 اس ترفع قوته ل 200% والدفاع 100%. بيجمع بطنه كل قوته وبينط لفوق وبينزل عليه وبوم احلى مسا عليه وبيقدروا يقتلوه فعلا. واثناء الفريق بيحتفل بالفوز ده فجاه باي بيحس ان في حاجه غلط، بيقول لاصحابه هو الشخص ده ما جاش يقاتل معانا برضه ولسه ما لحقش يسمع الرد. وبوم بيلاقي دماغ صاحبه اتفرتكت حرفيا. الكل بينصدموا ومش فاهمين مصدر الهجوم جاي منين وبينادوا على شياو لينج، ولكن لا حياه لمن تنادي يا صاحبي. الواد بيجز على اسنانه وبيقول هو طلع انت؟ وبيطلع اللي عمل كده الشخص اللي كان بيتكلم عليه. وايوه يا جماعه ده واحد من الفايلة وبيستخدم عليهم مهاره تقييد وبيقيدهم جميعا وبيتكلم وبيقول ده امر من الحاكم، عمليه اباده من الرتبه 3 اس ويقصد بيها الفايلق. باي بيجن جنونه حرفيا اللي هو انت عبيط يلا، احنا الفايلق السماوي ولم نرتكب اي جريمه قبل كده باي حاجه جاي تطبق علينا حكم الاعدام. بيرد عليه وبيقول له انت بجد مش فاهم اي حاجه، وبينقض على بطننا وبيفهمه ان ده امر من الحاكم فمش محتاج سبب يعني، وبيخرم بطننا. الواد بيتكلم يا عيني وبيقول له هو احنا مش صحاب ولا ايه؟ ده حتى واكلين عيش وملح يا راجل. بيرد عليه وهو بيستهزأ اصحاب؟ تصدق ضحكتني يالا، انت لحد دلوقتي مش فاهم انا ليه انضممت ليكم ولا ايه؟ كل ده كانت خطه من الحاكم والقائي معاك كان جزء من خطته، وده حاكم والله يا جماعه ما علينا. وبيكمل كلامه وبيقول له هدفه الرئيسي كان كسب ثقتك وفضلت امثل عليك كل ده، وبيفكر دماغه. ولكن هل تعتقد انها النهايه يا صديقي؟ لا والله. الواد بينتقل لمكان غريب كده وبيلاقي نفسه مرتبط بسلاسل. بيجي له واحد وبيكلمه وبيقول له ايه شعورك بعد ما اتفشخت يا عزيزي؟ باي بينصدم وبيقول له ازاي انت لسه عايش يا بلجافور؟ بيرد عليه وبيقول له عمك بلجافور حيوان. ومعلومه يا جماعه ده ملك الشياطين، وبيقول له انت عايز ملك الشياطين اللي من الرتبه 3 اس يموت بالسهوله دي؟ انت عبيط يالا. وبيكون جنون العظمه واخده ورا مصنع الكراسي وبيقول لباي ده مجالي الروحي. بيرد عليه باي وبيقول له ممكن تهدى وتفهمني انت جبتني هنا ليه؟ بيرد عليه ملك الشياطين وبيعرف انه جوه هنا عشان يعمل معاه صفقه، والصفقه هي انه يقدر يرجعه بالزمن وتاخد فرصه في الانتقام. الواد الكلام بيدخل دماغه وبيقعد يفتكر في اصحابه وازاي تم الغدر بيهم، وحرفيا بيجن جنونه. وبيكلمه ملك التنانين وبيقول له ايه ده شويه يا عم المجنون، وبيطلع له قلب كده مشبع بكميه مال جنونيه وبيقول له تقدر تعتبر دي كعربون. باي بيطلع ناصح برضه وبيقول له انت هتستفاد ايه لما تعمل معايا كل ده؟ بيضحك كده ملك الشياطين ضحكه خبيثه ومش بنعرف هو عايز ايه، وبكده نكون عرفنا ايه اللي حصل. اما بقى في الوقت الحالي بطلنا بيلاقي نفسه رجع بالزمن قبل يوم الاستيقاظ. بيصحى على صوت المدرسه بتاعته وهي بتزعق له لانه نايم في اهم حصه قبل الاستيقاظ، وبتأمره انه يروح يقف في اخر الصف. وبالفعل بيروحوا بيقف في اخر الصف، والمدرسه بتبدا تشرح وبتعرفهم ان في 5 انواع قوه في العالم ده، واللي هم البرق والنباتات والسحاب والنووي واخيرا النجوم، وكل شخص يقدر يتحكم في عنصر واحد. وعلى سبيل المثال انا معايا اندر عنصر سحابي. وبتكمل كلامها وبتقول وبناء على كيفيه تفاعل العنصر مع الجسد ففي 3 تخصصات، واللي هم فئه القتال والدعم والفئه الخاصه. وما بين العناصر الخمسه فينشأ العديد من الفئات. اما بخصوص اقوى فريق عندنا في المدرسه فهو يتكون من 5 افراد، كل فرد معه عنصر من العناصر ال5. وبتكمل كلامها وبتعرفهم ان لحد دلوقتي في 100 فئه معروفه، وبتترتب الفئات من الاضعف الى الاقوى كالتالي: اضعف فئه وهي فئه الغبار، وبيجي اعلى منها في الرتبه وهي الفئه الزرقاء، وبعدها الفئه الهاويه. اما بخصوص اقوى فئه فهي الفئه السماويه، وكل واحد ليه فرصه استيقاظ واحده، وبناء على فئتك يترتب على ذلك مكانتك في هذه
هذا العالم. وبينتهي الدرس على كده وبيروح لغرفة الاستيقاظ، وبيتكلم بطلنا وبيعرفنا ان في طريقتين للاستيقاظ في العالم ده. الاولى وهي الطريقة الطبيعية واللي بيحصل للناس اللي عندهم بنية جسدية قوية وموهبتهم الفذة. اما الطريقة الثانية ودي من خلال غرفة الاستيقاظ، وهي الغرفة التي انشأها العديد من العلماء العظماء، بتحفز تلك الغرفة العواطف والادرينالين بشكل جنوني لدى المستخدم، مما يجبر المستخدم على الايقاظ ده لو كان عنده الامكانيات. بس كل شخص بيكون عنده فرصة ايقاظ واحدة، وبسبب كده فيعتبر الاستيقاظ اهم حدث في حياة الفرد. وبيجي الدور على بطلنا وبتكلموا المدرسة بتاعته وتعرفوا انه لازم يركز وانه دلوقتي في اهم حدث في حياته. والكلام ده بيرد عليها واي وبيقول لها انا عارف الكلام ده كله، وبيسيبها وبيدخل الغرفة. وبيتكلم بطلنا وبيقول ان في حياته اللي فاتت استيقظ كمحارب نووي من الرتبة اي، وده كان سبب له مشاكل كتير. ولما بقى وصل للمرتبة اس فانه كان حصل على فئة اقوى. وبيدخل الغرفة وبيقول له انا مفروض معايا عنصر نووي، بس على اي فئة هحصل المرة دي. وبيكون متوتر كده، وفجأة بتجيله رسالة ان في مشكلة في النظام، والواد بيحس بوجع شديد جدا في قلبه لدرجة انه حاسس ان قلبه هينفجر. وبتجيله كمان رسالة تانية من النظام انه رصد 5 عناصر. الواد ما بيكونش فاهم اي حاجة. وبيجيله كمان اشعار من النظام مخزونه انه حصل على الصحوة اللانهائية. وبيفضل يجيله رسائل من النظام، وفي رسالة بينصحك لما بيقرأها. وكان مخزون الرسالة كالتالي ان في جسمه ال5 عناصر، وعشان كده انت عندك حرية الاختيار العنصر والفئة بتاعتك، وغير كده كمان تقدر تطورهم او تغيرهم براحتك في المستقبل. الواد طبعا ما بيكونش مستوعب وبيسأل نفسه هو عاد اختار حتى العناصر المميزة. وبتجيله رسالة من النظام بتأكد له المعلومة، وبتعرفه ان في فئتك الاولى تقدر تختار العنصر، اما في باقي الفئات في المستقبل هتكون عشوائية. وايوه يا جماعة ده بسبب القلب اللي ملك الشياطين اداه لبطلنا، وان القلب ده كان قلب العناصر ال5. والواد الحماس بياخده ورا مصنع الكراسي وبيقول هديتك مقبولة يا ملك الشياطين. وبيكمل كلامه وبيقول يعني كده انا اقدر احصل على صحوات لا نهائية كل لما قوتي تزيد. وبتجيله اخر رسالة من النظام بتعرفه انه بمجرد ما يختار فئتك الاولى سوف تتوقف باقي الفئات. بيبتسم كده باي وبيلاقيه خارج من غرفة الايقاظ، وكل طبعا الفضول واخدهم ورا مصنع الكراسي عايزين يعرفوا باي الفاشل جاله ايه. وبتجري عليه المعلمة بتاعته وبتسأله جاله ايه، يرد عليها وبتأسف لها لانه هيخيب ظنها لان جاله محارب نووي من فئة الغبار. يا جدع تبا لك، يعني بعد كل ده تختار فئة الغبار؟ بتزعل كده المعلمة بتاعته وبتواسيه وبتعرفه انه ما يزعلش لان حتى الاشخاص اللي جالهم فئة الغبار ففي منهم عبقرة دلوقتي. بيرد عليها باي بيقول لها انا اصلا مش زعلان ومش لازم تواسيني. بيقطع كلامه ضحكا من متنمرين المدرسة وبيقول لباي انا كنت عارف انك فاشل، وخلينا اوضح لك معلومة كده، معنى فئة الغبار يعني انت في القاع يا حبيبي. وبيطنش باي كلامه وبيكمل ماشي، بس بيقرب عليه المتنمر ده او بيهمس في ودانه وبيقول له معنى انك في القاع يعني انت من المختارون، ومصير كل المختارين انهم يخدموا الحكام. الواد اول لما بيسمع اسم الحكام بيجل جنونه، وبس بيمسك اعصابه على اخر لحظه عشان مش عايز خطته تبوظ يعني. اما المتنمر بيكمل كلامه لباي وبيقول له هو ده مجتمعنا يا عزيزي، ان لم تمتلك السلطه فمش هيكون عندك مستقبل اصلا، فالضعفاء اللي زيك هيكونوا دوما منبوذين، اما الاقوياء اللي زيي فيحصلوا على افضل الموارد عشان يكونوا اقوى واقوى. هل فهمت شيئا ايها الحسالة؟ وبيكون عاوز يرمي العصير على باي، ولكن على مين؟ الواد بيمسك العصير من ايده وبيفرتكه في وشه. طبعا المتنمر بيزهق جامد ولسه هيشتم، بيرد عليه باي وبيقول له اخرس يلا وما تسمعنيش صوتك تاني. وطبعا المتنمر لما يسمع الكلمتين دول بيجن جنونه وبيهجم على باي وبيقول له انت شكلك عايز تموت، بس على مين؟ ده باي الجامد تنين بيعمل صيف من المانا وبيصد هجومه. المتنمر ما بيلحقش يتصدم وباي بيطيره بعيد. الواد بيقع على الارض وبيطلع في الروح، واما الباقي فبيكون كل واحد فيهم فتح بقه 3 متر لقدام. الواد بيتكلم بكل فخامه وبيعرفهم اكتر عن الايقاظ بتاعه، واللي هو محارب نووي ياتي بسيف خفيف يزيد الهجوم والتفادي بمقدار 20 نقطه. المتنمر بيقوم وبيقول لباي ده بس حظ مبتدئين يا حبيبي، اللي يقدر ضعيف زيك يعمل مع واحد من الفئه الهويه زيي. بس بتقطع كلامه المعلمه بتاعتهم وبتقول ان اللي حصل ده من الصدفه نهائي، لان اللي حصل ده دي مهاره خاصه بفئه المحاربين فقط، واللي هي صد الضرر في اللحظه اللي تلقى فيها الهجوم، وفي غضون جزء من الثانيه تقدر ترد الضرر الجسدي الى خصمك. بتيجي رساله من النظام بتفهمنا ايه اللي حصل بشكل ادق، وبتشرح ازاي المهاره دي بتشتغل. مطلوب منك انك تظبط توقيت الصد بشكل مثالي، صد 100% من هجوم الخصم، ولو هجمت في غضون جزء من الثانيه ففي فرصه 100% لرد هجوم الخصم الجسدي. والمهاره دي حتى المعلمه بتاعته ما عرفتش تتقنها في خلال 10 سنوات. المعلمه طبعا بتكون مصدومه، واللي هو ازاي شخص زيه في يومه الاول يعرف يتقن مهاره زي دي بدون اي خبره قتاليه. والمتنمر بيكلم باي وبيقول له انا عايزك بس تجهز لموتك
وباي ما بيكونش مديله اي اهتمام، بيكون بيفكر بيقول لنفسه انا عارف ان الفئه اللي انا اخترتها دي تعتبر الاضعف، بس مع خبرتي من حياتي اللي فاتت فهي تعتبر الاقوى. والاتنين حرفيا بيكون خارج منهم هاله جنونيه. تتدخل المعلمه وبتقول لهم يا جماعه استهدوا بالله وصلوا على النبي كده واغزوا الشيطان، حتى ممكن في يوم من الايام تكونوا في فريق واحد. فبيرد عليها المتنمر عايزانا انا اللي عمي مدير الاكاديميه وابويا مسؤول رفيع المستوى، انا اتزاوى مع فاشل زي ده. وبيهجم على باي بكل وحشيه. ولكن هل تفتكر يا عزيزي ان باي هتفرق مع الوحشيه ذات نفسها؟ لا والله. وبوم الواد بيختفي من قدامه وبيظهر وراه بسرعه الضوء، وحرفيا المتنمر بيطرش دم وبيترمي على الارض وبيكون بيطلع في الروح. وطبعا الكل مصدومين، بس بيشرح لنا بطلنا على اللي حصل بالظبط. واللي حصل بكل بساطه ان باي استعمل مهاره الخفه واللي بيزيد السرعه بنسبه 50% وبتزداد بناء على ردة الفعل، وبيستعمل وراها على طول مهاره الوميض اللي لما بتوصل الخفه ل 100% بيتيح للمستخدم التحرك بسرعه الضوء ويتفادى اي عوائق امامه. وبيكمل كلامه باي وبيوجه كلامه للمتنمر بيقول له انت مكانك في الزباله يالا، وبيسيبه وبيمشي. وطبعا لكل المظلومين لدرجه انهم بيقولوا شكل المتنمر وقع لوحده اساسا. اما المعلمه بتشرح لهم اللي حصل وتعرفهم ان باي استخدم الشكل المتطور لمهاره الخفه واللي هي الوميض، بس انا من سرعته مشفتش هو عمل ايه بعد كده. الواد واقف بكل هيبه وسط الطلبه ومحدش قادر يفتح بقه بحرف، وبيجي له رسائل من النظام. الرساله الاولى بتعرفه انه حصل على 50 نقطه فئه المستوى الاول، وكده فاضل له 590 نقطه للمستوى الثاني. والرساله الثانيه مخزونها انه بسبب هذا مخصم من الرتبه ايه بضربه قاضيه، فبياخد 50 نقطة من العنصر النجمي ويكون فاضل له 9950 نقطة. وبيتكلم بايو بيقول زي ما توقعت تماما، استخدام مهارات فئتي في القتال بيكسبني نقاط خبرة الفئة، اما لو هزمت اعداء معاهم عنصر معين فباخد نقاط العنصر ده، بس 50 نقطة ده رقم قليل جدا. وبيكمل كلامه بيقول انه شكله لازم يخلص على بعض المهارات. وفي نفس الوقت ده بقى المتنمر بيقوم من تاني وبيمسك سلاحه وعايز يقتل باي، بس بيتدخل المرة دي هو انجليد وده بيبقى مدير المرحلة المتوسطة وبيوقف المتنمر وبيوجه كلامه للطلبه وبيقول لهم شكلكم تعبانين من الايقاظ ويلا روحوا انتم، وعايزكم تعرفوا اهلكم على الفئه اللي حصلتوا عليها. وفعلا الطلبه بيسمعوا كلامه وبيمشوا فعلا. وبيقول هو انجل باي هو انت مش عارف ان المدرسه بتمنع منعا باتا استخدام قوه الايقاظ؟ والفكره اصلا ان باي بيكون في عالم تاني وبيفكر بيقول انا رجعت 20 سنه لورا، يعني كده اهلي لسه على قيد الحياه. وبيكمل كلامه وهو ماسك دماغه وبيقول ايوه انا فاكر في السنه 20 من مايو عام 2105 الموافق ليوم صحواتي في كارثه هتحصل يا واحه سودا. وبيكون المدير عمال يكلم باي والواد مش مديله اي اهتمام اساسا، وبيجري بيقول له انطر انت دلوقتي. والمدير من كتر زهقه بيخصم 3 ايام للمعلمه لانها مش عارفه تربي الطلبه كويس، ويقول انا هعمل نفسي ما شفتش حاجه ومش هكبر الموضوع. وطبعا المعلمه مش بتقدر تفتح بقها وبتسكت. وداخل مكتب المدير كان المتنمر بيكلم عمه وبيقول له هو بس محظوظ بس مش اكتر. بيقطع كلامه المدير وبيقول له اخرس يلا، انت ما عندكش اي فكره الواد ده مسح بيك الاسفلت ازاي. الواد ابن الناس المحترمه استعمل مهاره الغميض، وغير ده كله اساسا عرف مكان نقطه ضعفه في جزء من الثانيه، وكان في ايده انه يفرتك دماغك. عمل كل ده باستخدام مهارات المحاربين الاوليه. حتى انا شخصيا وبعد 15 سنه من القتال الميداني ما اقدرش اقول ان اقدر اقلد بس اللي عمله. فتيجي انت يا ابو شخه تقول لي كنت هقتله؟ الواد ده مش سهل زي ما كنت فاكر. اما بقى عند باي فبيكون وصل للبيت وبيفتكر المشهد من حياته اللي فاتت واللي هو موت عائلته على يد قاتل، وبيقول لنفسه ان اللي حصل قبل كده مش هيتكرر تاني. اول لما بيدخل البيت وبيشوف امه لسه عايشه حرفيا بيمسك الدموع من عينه بالعافيه وبيروح يتكلم ويهزر معاها شويه وبيرحب بيها على طول وبيقول لها انا جعان يا حاجه، بيقول لها ما تعملي شويه سمك من ايدك الحلوين دول. امه بترد عليه بلغه الاشاره وبتعرفوا ان هي بالفعل عملت اكل تاني، بس بعد الحاح كبير من بطننا بتوافق فعلا وبتروح تشتري الاغراض من السوق. وطلع الواد عايز يخرج امه من البيت باي طريقه بسبب اللي هيحصل كمان شويه. وهتسالني وتقول لي ايه اللي هيحصل بعد كده يا عم الفيلسوف؟ هقول لك اصبر عليا بس، اصبر عليا بس وهتعرف كل حاجه. ابو الواد بيوجه له الكلام وبيقول له عملت ايه في الاختبار الايقاظ؟ بيعرفوا ان جاله درجه الغبار وبيعوم الصمت في الارجاء. والاب اول لما بيسمع الكلمه دي بيجن جنونه يا ابن الكلب، وبوم بيكسر عليه الازازه وبيكلمه وبيقول له للاخر طلعت بدرجه الغبار؟ يعني بعد ما بيعتني اللي ورايا واللي قدامي وكل سنين التعليم دي وفي الاخر تقول لي درجه الغبار؟ يا ابن الصرمه خد. وامه بتكون وصلت للبيت وبتصدم حرفيا من اللي عينها شايفاه. الواد
الواد اول لما بيشوف امه حرفيا بينصدم وبيقول ازاي وصلت بالسرعه دي، وبنرجع فلاش باك لورا وبنفهم مين اللي كان في الذكريات بطلنا. الواد في حياته اللي فاتت لما ابوه عرف انه جاله درجه الغبار فضل يضرب فيه، امه جت وحاشت عنه، والاب حرفيا خرج كل غضبه عليها لدرجه انه تسبب في وفاه امه، وباي ما قدرش يعمل اي حاجه. اما بقى في الوقت الحاضر بيسيب الاب باي وبيروح يكمل على امه. ولكن هل تفتكر يا صديقي ان اللي حصل قبل كده هيتكرر تاني؟ قولها معايا كده. لا والله. بوم باي بيستعمل مهاره الوميض وفي جزء من الثانيه بيكون صد هجوم ابوه. ومعلومه يا جماعه ان ابو باي من درجه الهويه من الرتبه سي وليه سنين خبره في القتال الميداني. نكمل. الاب بيتراجع بعد الهجوم ده وبيضحك كده وبيقول لباي انت بلغت يالا ولا ايه، وبينطلق عليه بسرعه جنونيه وبيكسر سيف باي، وحرفيا بعض ضلوع باي اتكسرت ولسه يكمل عليه، ولكن في حد بيخبط على الباب. الاب بيسيب باي وبيروح يشوف مين على الباب، وهو حرفيا عصافير دماغه طايره. وهنا كانت الصدمه، بيطلع اللي كانوا على الباب دول نائب القائد لي ان، كان سموه بدرجه الهويه برتبه ايه، ومعاه تشين محقق في جهاز التفتيش، وكان سموه برتبه سي. بيتكلم ليه وبيقول لابو باي مش بقالنا ساعه بنخبط على الباب، ليه ما فيش حد بيفتح من بدري؟ يتلجلج كده ابو باي بيحاول يتوه في الكلام، يرد عليه ليه وبيعرفوا انهم جالهم بلاغ يفيد بظهور مجرم مطلوب يدعى سينو بالقرب من هذه المنطقه، وعشان كده احنا عاملين حمله تفتيش في المنطقه، ولو شفت او لاحظت اي حاجه مريبه يا ريت تعرفنا على طول. بيضحك بتوتر كده بيقول لي المحقق المجرم ده على طول بيظهر على التلفاز، ولو كان ظهر في المنطقه كنت ابلغ عنه بالتاكيد. بيقطع كلامه ليه وبيقول له انا عايزك تهدى شويه كده، هو ايه بس اللي حصل لابنك وايه اللي وصل حاله لكده؟ يرد عليه ابو باي وبيقول له لا مفيش، ده وقع من على السلم ما تشغلش بالك انت. ولكن بيرد باي وبيقول له لا هو اللي ضربني. الكلمتين دول بينزلوا على ابو باي زي الصاعقه، وطبعا نائب القائد والمحقق بيصدموا لما بيسمعوا الكلام ده وبيعتقلوا ابو باي فورا. اما بقى ابو باي وهو ماشي بيقعد يشتم في بطنه وبيكون مستحلف له، وبنشوف ام باي وهي حضناه وهو بيقول لها خلاص يا ست الكل الموضوع ده مش هيتكرر تاني، وبيقول لنفسه ده هتكون فتره كفايه قوي عشان ابقى اقوى. فبيكمل كلامه بيقول انا ما خليتش ابويا يضربني من فراغ. يروح المعلم عامل ايه؟ يسرق مفتاح الخزنه. ايوه هو ده الكلام. وبيعرفنا بطلنا ان الحاجه اللي موجوده في الخزنه دي بسببها ابوه خان زملائه وخلته يوصل من اسفل الرتبه ايه الى قمه الرتبه سي. بيروح يفتح الخزنه وبيطلع منها خنجر كده، بيقول لنفسه ان بمساعده الخنجر ده استطيع انها مغاره لوحدي. ما تيجي نفهم اكتر عن المغارات دي؟ بكل بساطه المغارات دي تحتوي على كميه كبيره من وحوش الشياطين وكذلك موارد شيطانيه لا حدود لها، مما يتيح للمستيقظين اكتساب الخبره ورفع مستوياتهم من قتالهم مع الشياطين. والمغارات دي بتبقى تحت حكم الحاكم وما يقدرش حد يدخلها غير الا لما يكون مسجل في النقابه. ولكن المغارات دي بتبقى خطيره جدا وبتدخل لها من مدخل بيظهر من العدم. وبيكون باي وصل لمغاره كده بس غير المغارات التقليديه لان دي مغاره خفيه ودرجه الصعوبه مجهوله. بيدخل باي وبعرفنا ان المغاره دي تشهد بعد استيقاظه ب5 سنين من حياته اللي فاتت، في نسبه 90% انها تكون من الرتبه اف. وبيكمل كلامه بيقول انه مطلوب لمغاره من الرتبه اف فريق مكون من 3 اشخاص من الرتبه اي، اما مغاره من الرتبه اي مطلوب 5 اشخاص، 3 من الرتبه اي و2 من الرتبه دي. اما بقى داخل مكتب التفتيش بيكونوا بيتناقشوا بخصوص المجرم سينو، ولحد دلوقتي مش لاقيين اي دليل على مكان وجوده، وبيقولوا انها هتبقى مشكله كبيره لو كان موجود داخل المقاطعه يوم الاحتفال. بيقطع كلامهم ابو باي وهو داخل الزنزانه ويحاول يرشي نائب القائد، ولكن بيرد عليه نائب القائد وبيقول له لو قررت كلامك ده تاني فالعقوبه مش هتكون السجن وبس، وبيسيبه وبيمشي. وابو باي حرفيا بيكون بيغلي من الزهق. وبنرجع تاني لبطلنا وبيكون وصل للمغاره وبيقول ان لازم فريق متعاون بشكل ممتاز عشان يقدروا يخلصوا المغاره، بس ما عنديش خيار تاني ولازم انا ابقى اقوى. وشكلنا هنشوف عظمه العظمه يا صديقي. وبعد ما بيدخل يلاقي نفسه في منطقه كلها تلج، وبيقول لنفسه شكله واقف في مجال وحوش جليديه وبيتجول في المكان. بيوصل لدب جليدي كده وبيكون في سبات، وبيفكر بيقول ان في فرصه 10% انها تكون مغاره من الرتبه اي، بس ما بيلحقش يخلص كلامه وفجاه بيجي له هجوم من حيث لا يدري. ولحسن الحظ بيصد الهجوم على اخر لحظه، ومصدر الهجوم ده كان زيبي من المستوى الثاني من الرتبه اي. الواد لسه ملحقش ياخد نفسه ويلاقي زيبي بيهجم عليه، ولكن على مين؟ ده باي الجيم التنين بينجح في صد الهجوم وبوم احلى مسا عليه. الواد بينزل على الارض وبيقول السلاح ده كسر كل توقعاتي وطلع اجمد بكتير مما كنت متخيل. وبيظهر لنا معلومات السلاح وانه من الرتبه ايه، وبيجي له رساله من النظام بزياده الخبره، بس بيجي له شويه احباط من
من الكميه القليله دي. بيقول انا محتاج 20 ذئب او اكتر، ولسه ما بيخلصش كلامه وبيجي له ال 20 ذئب. الشيخ يا ريتك ما كنت قلتها، وفيهم قائد القطيع بنفسه. دي شكلنا هنشوف مجزره يا صديقي. وباي بيكون واقف قدامهم في مشهد جامد جدا وبيسال نفسه هل يهجموا سوا، ولكن هل تعتقد يا صديقي انه يفرق معاه حاجه زي كده؟ لا والله، الواد بيبدا في التحرك، بيهجم عليه ذئب، ولكن باي بيتفادى هجومه وبوم بيفرتك دماغه وبتبدا المجزره. الواد ما بيرحمش، ضربه يمين وضربه شمال، واللي بيقابله بيحصل اللي قبله، وبينزل تقطيع وتشريح فيهم، وحرفيا بيقطع فيهم كانهم شويه سلطه، وبيكون خلص على كل الذئاب، ما بيكونش فاضل غير الزعيم. الواد بينزل على الارض وبيجمع قوته وبوم احلى مسا عليه، وبيكون في مطر من جثث الذئاب يخرب بيت العظمه. وبيجي له رساله من النظام بتعرفوا انه وصل للمستوى الثاني، وبيجي له كمان 12 نقطه سمات، وكمان بياخد جوهره الذئب الجليدي، ودي بتستخدم في صناعه الاسلحه وسعرها في السوق 10000 يوان، ودي خدها لما قتل الزعيم. بيتكلم بطلنا وبيقول انه عشان يقدر يدخل مغاره مستواها اعلى من كده لازم أن ينضم للنقابه، وشكله ما عندوش خيار تاني. وبيتكلم عن اكاديميه المستيقظين التابعه للنقابه، وبتستخدم في فرز المواهب، والطالب المثالي اللي بيتخرج بامتياز ده اللي بتختاره النقابه. اما بقى لو انطرد من الفريق فهنا الوضع بيختلف 180 درجه، لانك مش هتتطور تاني لباقي حياتك، وده بالظبط اللي حصل لابو باي. وبيكمل باي كلامه وبيقول من الصعب انهاء المغاره لوحده، زائد ان درجه الحراره هنا منخفضه جدا. وبيبص وراه بيلاقي قطيع التاني من الذئاب، فبيقرر يهرب وبيكسر في الشجر اللي قدامه، وبسبب كده بيجذب انتباه وحوش تانية. الواد بيقف وحرفيا بيكون محاصر من كل اتجاه، وما بقاش ليك مهرب يا صاحبي. ولكن فجاه بيحصل انفجار بيدمر المكان، ورجل وحش عملاق بتنزل على ذئب بتسويه بالارض حرفيا. وايوه يا جماعه، ده الدب اللي كان في سبات بيصحى من تاني. يا واعه سودا، بيكون الدب ده من الرتبه بي. يا نهار ابيض، دي شكلها النهايه يا صاحبي. الدب بيكون في وضع الهجان وبيقتل في اي حد بيجي في وشه. اما بقى باي فبيكون نازل تقتيل في الوحوش، وما بيكونش فارق معاه اي حاجه من اللي بتحصل حواليه. ده يخرب بيت جمدانك يا جدع. وبيهجم على التعبان وبيخلص عليه، وبيتحاصر تاني بين الذئاب. وبيقول خلال المعركه كنت اراقب البيئه المحيطه بيا، والمكان اللي واقفين عليه ده مش سطح بحر متجمد، بل جليد متكتل بين واديين. وبيقف كده وبياخد نفسه وبوم بيكسر المكان، وبيقعد يجيله اشعارات من النظام بيموت الوحوش. وبيجيله كمان رساله بتعرفه بوصوله للمستوى السابع، وبيقول ان الطريقه دي قدر يخلص على معظم الوحوش المغاره، والمتبقي منهم يقدر يخلص عليهم. وبيجيله كمان رساله من النظام بتعرفه انه حصل على لقب 1 ضد 100، ولما بتكون بتواجه اكتر من عدو هتزيد كل سماتك بنسبه 10%. ومره واحده بيجي هجوم مدمر بينصدم باي وبيحاول يهرب، والهجوم بيقرب منهم، وحرفيا الهجوم بيكون مدمر لدرجه انه بيجمد الدب والذئاب بسهوله. ولسه باي بيكون بيعافر وبيحاول يهرب، ولكن الجليد بيمسك في رجله وبيبدا يتجمد، وبيطلع الهجوم ده من الزعيم النهائي للمغاره، وبيكون في المستوى ال 11 من الرتبه دي. بعد تعرض باي لهجوم من زعيم المغاره بيتجمد جسمه بالكامل، بيهجم عليه القرد الشيطاني بامر من الزعيم، بس على مين؟ ده باي الجامي التنين. بيستخدم مهاره التقطيم وبيدمر التلج وبوم احلى مسا عليه. الولد بياخد انفاسه وبيشوف هيعمل ايه في الكارثه دي، وبيزيد الطينه بله، وبيتحرر الدب هو كمان. يا نهار ابيض، بيتوتر باي كده وبيحاول يطلع باي حل، ولكن بيجي له هجوم من القرد الشيطاني، بس بينجح في التصدي، وبيتدخل الوحش تاني للهجوم، فبيتراجع باي وبيكون كل قوته خلصت حرفيا. وبيبص حواليه صدمه بكل المقاييس، بيلاقي نفسه محاصر من كل اتجاه، بيستخدم زي نفس الهجوم تاني. الواد حرفيا بيتصدم وبيتكلم كده، ما بيكونش عارف هيخرج من الموقف ده ازاي، وبيقول شكل دلوقتي لازم استخدم خطه بقى. وايوه، الهروب نص الجدعنه يا صديقي. وبينط من فوق التل ده، بس بيتصاب برضه بهجوم الزعيم، ولحسن حظه بيقع على نهر، بس عارفين الواد بيكون جاب اخره، والنزيف ما بيوقفش، وبيتكلم بالعافيه وبيقول انا خلاص شكلها نهايتي. وبيجي زعيم الذئاب وبيقرب منه، والواد بيفتكر ذكرياته وازاي تمت خيانته، وبيقول زي ما قلت قبل كده اللي حصل قبل كده مش هيتكرر تاني. وبيهجم عليه زعيم الذئاب، ولكن هل تفتكر يا عزيزي المشاهد انها النهايه؟ قولها معايا كده. لا والله، بوم، الواد بيقوم من مكانه وبيمسك انياب الزعيم وبيدشملها وبيرميه بعيد، وبينزل على الارض وبياخد انفاسه وبيشحن طاقته، وبيقف قدام الزعيم بيقول له وريني اخرك. وصوت المعركه جذبت وحوش المغاره اليهم. الواد بيقف بكل شموخ وهالته بتجتاح المكان، وحرفيا بيوصل لذروه القوه، وبيتكلم وبيقول اطلاق التقدم. بيجي وابل من رسائل من النظام، في رساله عين بطلنا بتقع عليها، وهي تم تعلم مهاره صيد السيف المقدس، وبتكون دي مهاره متقدمه. وبيقف بكل هيبه وبيقول ورونا اخركم يا وحوش الزنزانه. وبيهجم عليه زعيم الذئاب، ومن وراها القطيع والدب. بيقف وقفه استعداد وبيروح بسيفه وبوم بيخلص عليهم. يا لها من قوه انفجاريه جباره. وبيبص على مكان الزعيم وبيقول انتهى عليك الدور، وبيرضف سيفه بعد المجزره اللي حصلت، وبيوصل للمستوى العاشر. اما بقى عند الزعيم بيكون قاعد حواليه اتباعه وبوم احسن دخول ده ولا ايه؟ بيطب عليه باي وبيقول له جيت لك تاني يا ابن الصرمه. يرد عليه الزعيم وبيقول له ورينا اخرك
اتحرك يلا. وبتبدا المعركه وبيقوم يتبعوا بالهجوم وبيكون باي واقف على جثث الوحوش مش فارق معاه اي حاجه. بيحكم على القرد الشيطاني بس على مين؟ ده باي الجامد التنين. بيقول له باي انصحك بعدم الاستخفاف بيها زعيم المغاره، وبيقسم التابع بتاعها نصين. يخرب بيت جمدانك يا جدع. وبيهجم على باي بكل وحشيه. بس انت تفتكر يا عزيزي المتابع ان باي هيفرق معاه الوحشيه ذات نفسها ولا معايا كده؟ لا والله الواد بيتفتح الهجوم وبيقرب على الزعيم بيترعب وبيقوم يتبعه بالدفاع فورا. بس على مين؟ ده باي جامد تنين بيستعمل مهاره الواميض وهوب اللي بيقابله بيحصل اللي قبله وبيختفي وبيظهر ورا الزعيم وايدي الزعيم بتطير بعيد. بيصدم الزعيم كده وما بيكونش مستوعب اللي بيحصل. بيبص على باي وهو حرفيا مرعوب. بيقول له باي وقتك خلص معايا وبيخلص عليه. وفوائد القتال دي بتظهر وبيكتسب سلاح الساحر من الرتبه دي وحجر القوه السحريه اللي بيزيد القوه السحريه وقوه الروح بمقدار 40 نقطه. كمان تاثير النطاق القوه السحريه بمقدار 50%. بيكتسب 1000 نقطه خبره وبيتراكم عنصر السحاب عنده بمقدار الكافي. بيجي له رساله من النظام بتعرفوا انه يقدر يكتسب مهنه جديده اللي هي ساحر سحابي من فئه الهاويه واللي بيقول عليها في المنهى دلوقتي باللون الاحمر. بينصدم بايك كده بيقول مهنه حمراء دي بتمنح زياده بنسبه 200%. دي اقوى حتى من محارب من الفئه دي. اتحمس باي جامد كده وبيقول في الحاله دي كان في بعض الحشرات في المغاره يلا نجرب عليهم المهنه الجديده. بعد ما بيخلص عليهم بيكون جمع كميه كريستال كبيره جدا فبيروح للتاجر عشان يبيعهم. التاجر بيقيم الحاجه كده وبيقول لباي لا دي بضاعه ممتازه هديك فيها 800. وما بيلحقش يخلص كلامه وبينتشها باي منه وبيقول له سيب ياض يا ابن الصرمه ده مش اقل من 8000. بينصدم التاجر كده من نواحيه باي بيقول له طب استنى هديك 2000. باي بيقول له ولا ب8 بايع. بيرد عليه التاجر طب هدفع 5 طب 6 طب اخر كلام هديك 7000. بيقول له باي مكان من الاول ياض يا ابن الصرمه. وحرفيا التاجر بيكون بيعيط من كتر اللي دفعه. اما بقى عند ام باي بتكون قاعده وقلقانه على باي لانه اتاخر جامد وتكون عامله الاكل ويعني ما كانتش مستنيه الواد وتكون خايفه جدا ان يكون حصل له اي حاجه. بس في اللحظه دي بيدخل عليها باي ويقول لها انا جيت يا ست الكل. بتفرح جامد امه وبتكون الفرحه مش سايعاها وبتحضنه وبتعيط. بيكلمها باي ويقول لها ما تقلقيش يا امي من النهارده صدقيني هيعيشك حياه جديده ومفيش مخلوق هيقرب مني في تاني. بيقول لها ما تيجي نروح كام مشوار على السريع كده. بياخدها بيروحوا يشتروا بيت جديد بالفلوس اللي باع بيها الاحجار. بتكون حرفيا امه فرحانه جدا بالبيت الجديد وقد ايه هو كبير. اما باي بيقول مع نفسه ان امه في حياته اللي فاتت ما عاشتش يوم واحد حلو وكانت ايامها كلها عذاب وخد عهد على نفسه ان في الحياه دي هيعوضها على كل اللي حصل لها قبل كده. وبتكون امه واقفه في المطبخ وبتحضر الاكل وفرحه مش سايعاها. بيكون باي اكتر واحد مبسوط بسعاده امه وبيروح للغرفه بتاعته وبيقعد على السرير وبيشوف هيعمل ايه بعد كده. وبيقول باي ان كده تم حل مشكله السكن كمان ارتقيت الى الرتبه دي وغير كده حصلت على مهنه جديده بس لسه قلقان ومش مستريح. طول ما ابويا في السجن بيكون باي قاعد وبيفكر في الخطه اللي جايه. يقول انا عندي مدرسه بكره وانا هنام دلوقتي وبكره يحلها 1000 حلال. وبننتقل بالمشهد للمتنمر اللي باي حط عليه وهو خارج من مغاره بيكون عايز يروح لمغاره تانية. بيقول مع نفسه انه دلوقتي في المستوى الثالث وانه هيحاول يرفع مستواه اكتر وكده يبقى هو العبقري الوحيد في الاختبار ده. اما انت غلبان بصحيح. بنروح لحد وشكله حته تقيله في البلد وهو بيتكلم بيقول السنه دي ان مفيش اي حد ظهر بمهنه ذهبيه شكلها السنه دي مفيش اي طالب مميز. اما بقى عند باي بيكون قاعد على سفره الاكل وما شاء الله عليه بيبلع من غير ما يمضغ. كلام امه بتقول له قول على بالك عشان الاكل ما يقفش في زورك. وصحيح يا واد بحب اجيب لك هديه ايه بخصوص عيد ميلادك. بيضحك كده باي بيقول لامه اللي يجي منك حلو يا ست الكل. اما بقى مع نفسه فبنظره كلها هيبه بيقول الهدف اللي جاي قتله وقصده بكلامه ده الشخص اللي خانه في حياته السابقه. اما بقى في المدرسه بيتكلم المدرب وبيقول للطلبه حسنا حسنا ايها الكتاكيت الصغيره كفايه راحه لحد كده ودلوقتي حان وقت بدء القتال المحاكي. وبصوا يا جماعه عشان ما تتوهوش مني القتال المحاكي ده هو مرحله تاهيليه للقتال الميداني. نكمل والمدرب بيكمل كلامه وبيعرفهم القواعد اللي هيمشوا عليها. بيعرفهم ان افضل طالب سيحسب فرصه ذهبيه وهي تدريب مع قسم المرحله الثانويه. المدرسه بتنظم افضل طلاب المرحلتين الاعداديه والثانويه للذهاب الى شينجوكو مقر النقابه المقدسه. يفتكر باي ماضيه مع مقر النقابه والتقى مع مدربه وهو ايضا مسقط ذلك الشخص. بيتكلم باي وبيقول انا لازم احقق نتيجه عاليه في الاختبار ده واندمج في رحله التدريب دي هتكون اسرع طريقه للوصول للنقابه. اما بقى عند الطلاب فبيكونوا متحمسين بخصوص الاختبار. وبيتكلم المدرب وبيقول للطلبه يلا على غرفه الجاذبيه هيبدا التدريب الرسمي حالا. المستوى الاول هيكون التدريب البدني هيكون على جميع الجاريه ل10 جولات متواصل وكل بيخش الغرفه. ولما بيجي الدور على باي بيقول للمدرب انا مش عايز ادخل غرفه التدريب دي. يرد عليه بيقول له اوعى تكون فاكر نفسك جامد يلا بمجرد انك عزمت طالب بمهنه من الدرجه الحمراء. يرد عليه باي
بيقول له الفكره مش كده، الفكره عايز تدريب واختار تخصص. وبيقول له المدرب تقصد ايه بكلامك ده؟ ان انت عندك مشكله في اساليبي في التدريب. بيشرح له باي اكتر عن اللي يقصده، وبيقول له التدريب البدني ضروري تقريبا لكل المستيقظين، وعشان كده استخدام غرفه التدريب مش غلط، بس الجري المتنقل مش بيناسب كل المهن الا المهن اللي بتعتمد على السرعه والتنسيق زي المحاربين والقتله، ومش الجميع محتاج التدريب ده. والمهن اللي زي الصحه وملك التعويذ بيناسبهم اكثر غرف التدريب زي غرفه تدريب التحكم في القوه العنصريه. وفي الواقع بما ان السمات والعادات الشخصيه بتختلف من شخص للتاني، لان التركيز التدريبي لازم يتغير برضه. بيسكتوا كده المدرب وبيقول له انت هتعلمني شغلي ولا ايه؟ ومن الناحيه التانيه البنت اللي واقفه جنب باي بتقول مع نفسها ان طريقه التدريب اللي ذكرها باي دي هي نفس الطريقه اللي ذكرها سيد يانج، وده المعلم الكبير في الفيلق المقدس. بس الاقتراح ده لم يظهر لهم مؤخرا، والسيد دونج لو ما جابش لوالدي تسجيل التدريب ده ما كنتش عارف طريقه زي دي. من المدهش ان باي توصل لنفس فكره التدريب ده، وبكلامه صاحبه بيقول له ولا باي يعني حتى لو معاك حق بروح على مشاعر المدرب، ما ينفعش تقعد تديله درس قدامنا كده. المدرب بيسمع الكلمتين دول وبيمسك باي. صاحبه بيصدم كده وبيقرا الفاتحه على روح المرحوم، ولكن اللي ما كانش يخطر على بال ولا خاطر المدرب بيمدح باي وبيقول له ان الفكره دي ممتازه للتدريب، والواد بيحمد ربنا ان صاحبه لسه عايش. بيتكلم المدرب وبيقول لباي ان الفكره بس ان عدد الطلاب في المدرسه كبير جدا، ويكون من الصعب تلبيه احتياجات كل واحد منهم في وقت قصير. بصراحه محاكاه القتال هي الاداء النهائي لتخرج الجميع من المرحله الاعداديه، فلو اخطات في تدريب حد فيكم فممكن ادمر حياته. انا كمعلم الاختيار بين ان اقرر مستقبل الطالب او اتركه يختار بنفسه فهي مساله صعبه. يرد عليه باي بيقول له يا مدرب ثق فيا وانا مش هغسلك ابدا في اداء التخرج ده. بيقول له المدرب ها يا معلم تحب ادربك ازاي وانت تقريبا استيقظت كمحارب نووي صح؟ بيقول له باي مظبوط كلامك، وبخصوص التدريب فانا عايز اتدرب داخل غرفه العناصر وعلى الحد الاقصى. المدرب بيسمع الكلمتين دول وبيطرش اللي طفحه يا عيني، وبيقول له ولا ما تجننيش ازاي تبقى محارب وتدخل تتدرب على العناصر. بيضحك باي كده وبيحاول يتوه، بيقول له انا عارف انه محارب بس عايز اتحدى نقاط ضعفي. اما بقى مع نفسه ولا ما اقدرش اقول لهم انا عايز اتدرب على مهنه السحر بتاعتي. بتتكلم البنت اللي جنب باي وبتقول للمدرب انا برضه عايز ادخل غرفه التدريب دي زي باي. يتنهد المدرب وبيقول لهم اعملوا اللي عايزين تعملوه، اهم حاجه ما تجيبوش لي الغار اثناء التقييم النهائي. بيتحرك باي وبتوجه للغرفه وبتجري وراها البنت وبتقترح على باي انهم يتدربوا سوا. بيرفض باي بيقول لها انه بيحب يتدرب لوحده، بس البنت عامله زي اللزقه ومش عايزه تحل الواد وبتقعد تزن عليه. ومن الناحيه الثانيه بيكون صاحب باي شاف اللي حصل وبيتحسر على نفسه. بيواسيه المدرب بيقول له شد حيلك كده. اما بقى عند باي بيكون داخل غرفه التدريب والدنيا كلها تلج. بيتكلم باي بيقول انه بالفعل متقن مهنه المحارب بس لسه مبتدئ في مهنه الساحر، وان لازم عليه اتقان المهنه قبل يوم الاختبار، وانه عليه اخفاء ورقته الرابحه دلوقتي لحد لما يبقى اقوى. ما ينفعش اي حد يعرف انه يستطيع اكتساب المهن، وان المدرسه تحت سلطه الحكام هم هيعرفوا كل تحركاتهم، ولو عرفوا الموضوع ده تبقى مشكله كبيره. اما بخصوص هؤلاء الزملاء فمن الافضل الا اتورط معهم. ما نعرفش هو يقصد مين بكلامه ده. اما بقى بعد المدرسه واثناء ما باي كان مروح بينادى على 2 من الطلاب وبينادى على باي عشان يروحوا سوا. بيتكلم باي مع نفسه بيقول ان الاثنين دول في حياتي السابقه كانوا افضل اصدقاء في المرحله الاعداديه، بما ان كنا جميعا في القاع ونتعرض للتنمر، كنا بنقضي وقتنا سوا بعد المدرسه. كنت تاني اسوأ نتيجه في الاختبار ده، ولكن في حياتي دي هدفي هو الانتقام. واما بخصوص العلاقات الاجتماعيه عديمه الفائده لا تجري لي سوى التاخير. ومن الناحيه الثانيه بيتكلم صاحبه بيقول هو ايه اللي حصل لباي ده مش لوحده تاني زي ما عمل امبارح، ده انا كنت فاكر اننا ثلاثي الذي لا ينفصل. يرد عليه صاحبه الثاني بيقول له انت مش حاسس انه بقى اقوى بعد الاستيقاظ؟ شكله كده بقى واثق من نفسه اكتر. بيتكلم مع نفسه بيقول واحد عايز يوصل للقمه لا يستنى واحد في القاع. وبيقف باي وبينادى على ابو النضارات وبيقول له انت لازم تفحص رئتك في اقرب وقت ممكن. بيفرح كده صاحبه التاني بيقول انا كنت عارف انك هتستنانا عشان نروح سوا. رد عليه باي بيقول له لا انتما لا تستطيعان مجرياتي. بيصدم كده صاحبه من اللي قاله وبيرد عليه بيقول له ايه اللي انت بتقوله ده؟ انت استنيت هنا بس عشان تتنمر علينا. ما بيردش عليه باي وانت هيشد في شعره من الزهق. بيبتسم كده باي وبيقول في حياتي اللي فاتت واثناء الثانويه تم تشخيص ابو النضارات بمرض في الرئه وخد اجازه بسبب مرض خطير وتوفى بعد ذلك بفتره قصيره. حتى لو لم نكن اصدقاء في الحياه دي فامل ان تبقى بصحه جيده على الاقل يا صديقي. بيتكلم ابو النضارات وبيقول هو اتغير كتير فعلا بس انا لسه حاسس ان هو لا يزال نفس الشخص. بننتقل بالمشهد لشخص قاعد بيتشمس بيقول انا سمعت ان في مجند جديد انضم مؤخرا لنا النقابه وحطم كل الارقام القياسيه. بيرد عليه بيقول له شرفني بكلماتك ايها السيد دون، انا جيت لك عشان اعرف علاقه تقريري. وبيتغير معانا المشهد لباي هو بيتناول العشاء مع امه وبقول لها يا امي حاولي ما تخرجيش لوحدك تاني، وانا من النهارده هرجع للبيت بدري وهجيب الطلبات البيت معايا. بيتكلم مع نفسه بيقول انه ينبغي عليه انه يوفر بيئه اكثر استقرار وامان في اسرع وقت ممكن. واما بقى داخل السجن بيكون ابو باي بيدي واحد من عمال السجن ورقه من تحت لتحت كده بيقول له انا هسيب الموضوع ده عليك. بيرد عليه ويقول له ما تقلقش يا كبير كل حاجه تحت السيطره وهتقدر تخرج بكره. وننتقل لداخل المدرسه وتحديدا غرفه التدريب وبيكون باي واقف
بيتدرب وبيقول ان المفتاح هو وقت الالقاء وعلى حسب مقدار الطاقه العنصريه المطلوبه. واصحابه برضه لما بيشوفوا التطور باي بيحاولوا يقووا نفسهم اكتر من كده. وفي اليوم اللي بعده بعد التمرين صحابه بينادوا عليه وبيقولوا له ما تيجي نتعشى سوا النهارده. بيرفض باي وبيقول لهم انه لازم يروح بدري النهارده برضه. بيرد عليه صاحبه وبيقول ده ايه البرود ده يا جدع، ده انت بقيت بارد بصحيح. ما بيهتمش بكلامه وبيديله نصيحه في ان زمن التحضير قبل تفعيل مهارتك طويل جدا وان لازم عليك تتمرن اكتر على التحركات الاوليه. والواد بيشتغل من حماسه وبيقول له تمام. واليوم اللي بعده يروح بنظارات يكشف على رئته وبيقول له الدكتور من حسن الحظ انه فحص الموضوع بدري انه ده من الاورام الطفيليه في الرئه يمكن ان يتطور بسرعه كبيره جدا بمجرد ان يبدا بالنمو، وان لازم عليك تحديد موعد للجراحه في اسرع وقت في احد المستشفيات الكبرى وبمجرد ازالته هتكون بخير. بيشكره ابو النظارات وبيقول له ان شاء الله حدد الموضوع ده الاسبوع القادم. الواد بيفتكر باي لما قال له ان لازم تفحص رئتك في اسرع وقت. بيتوتر كده وبيقول هو في ايه اللي بيحصل مع باي بالظبط. وهو خارج من عند الدكتور بيسمع بعض الطلاب وهم بيقولوا شانج غش من تاني. ابن الصارمه وصل بالفعل للتصنيف اي المستوى الرابع، ده من المؤكد انه يكون اول في الاختبار. بيرد عليه صاحبه بيقول له ازاي عمل كده، هو مش مفروض عشان تزيد ليفلك لازم تدخل مغاره الاول. بيرد عليه صاحبه بيقول له انت مش عارف ان عائلته عندهم مغاراتهم الخاصه بيستخدموها لتدريب الجيش العائله الخاص بيهم. وبالمناسبه فاكر الولد اللي اتحدى الاسبوع اللي فات الواد تشانج بيخطط يعمل له كمين بعد المدرسه، بس المره دي تشانج مسلح والمكان خارج اراضي المدرسه. بيرد عليه صاحبه بيقول له انا كنت متاكد ازاي يتحمل خساره زي دي من غير ما يعمل اي حاجه كده، من المؤكد انه بيخطط عشان يقتله. صاحب باي بيصدم وبيتوتر جامد لما بيسمع الكلمتين دول وبيجري وعايز يروح يعرف باي باسرع طريقه ممكنه. هو بيجري بيتكلم وبيقول ان اكيد شانج بره المدرسه هيستخدم واحد من الحيل الرخيصه بتاعته ويعمل فخ الباي، وممكن كمان يجيب معاه مجموعه من الاخرين وينهالوا عليه بالضرب. وبيروح لمخزن الاسلحه وبيكسر القفل وبياخد السلاح. وبتيجي البت لازقه وبتقول له ابو النضارات انت بتعمل ايه هنا واللي باين عليك التوتر كده. بيرد عليها وبيعرفها انه لازم يمشي دلوقتي وانه لازم ينقذ باي. واما بقى عند باي بيكون ماشي بالعجله بتاعته ومره واحده بيقف وبيقول تقريبا المكان هنا بقى معزول تماما، انت مش ناوي تخرج بقى ولا ايه؟ ده يخرب بيت عظمتك يا جدع. بيخرج شانج وبيقول له مش واضح الموضوع ولا ايه؟ انا هنا عشان نصفي حساب الاسبوع اللي فات. بيقول له باي يعني انت متاكد انك هتقدر تهزمني دلوقتي؟ بيهجم عليه بيقول له اكيد طبعا، انت فاكر التدريب ده كان من غير لازمه ولا ايه؟ بيستخدم شانج مهاره الانتقال الفوري وبيظهر ورا باي، بس هل تعتقد انه هيقدر يعمل حاجه ولا معايا كده؟ لا والله. بوم باي بيستدعي الخنجر بيكسر سيفه وبيبص لشانج بصه بتخلي شانج هيعملها على نفسه وبيرمي السيف في الهواء وبيمسك شانج من رقبته وبيرزعه في الارض وبيرزع السيف جنب دماغه وبيقول له باي انت فاكر نفسك مين ياض يا ابن الصرمه؟ ده انا عمك باي يالا. شانج بيقعد يتهته في كلامه كده ما بيكونش مستوعب ايه اللي حصل ده. بيقول ده انا حتى خدت تدريب اضافي بعد حصص المدرسه لمجرد ان اصل الى المستوى الرابع، عملت جاهدا فازاي قدرت تتفوق عليه بالسهوله دي؟ بيرد عليه باي بيقول له عمل بجد ما تخلينيش اضحك يالا هلصبك لك وين موت. يرد عليه شانج بيقول له بطل هبل، المهم انا دلوقتي تحت ايدك، عاوز تقتلني اقتلني، عاوز تعذبني عذبني، اعمل اللي انت عايز تعمله. انا اللي مضايقني بس انك كنت دايما بتبص ليا باحتقار. بيقول له باي بس انا ما بكرهكش، انت كنت ماشي ورايا طول الطريق بس ما عملتش اي كمين من ورايا وما استدعيتش اي تعزيزات، غير كده انت جيت لوحدك، انت شكلك كنت عايز تختبر قوتك امامي ولا ايه؟ ومن ناحيه تانية بيكون ابو نضارات والبت اللزقه بيراقبوا من بعيد. بيتكلم باي بيوجه كلامه لتشانج وبيقول له في الحقيقه انا كنت مستنيك، بص يا عم انا عايز اعمل معاك صفقه، انا اقدر اعرفك طريقه تزيد بيها قوتك بشكل جنوني، لكن في المقابل انا عايز منك حاجه كده. وبتغير معانا المشهد لداخل المدرسه وما بنعرفش باي كان عايز ايه. وبيتكلم المدرب وبيعرفهم ان الاسبوع خلص ودلوقتي حان وقت بدء الاختبار، وعايز اعرفكم على حاجه قبل ما ابدا، رغم ان الاختبار ده لسه في نسبه مخاطره لان انتوا هتدخلوا مغاره حقيقيه، ولضمان سلامتكم قمنا ايضا بتعيين نخبه من الطلاب المرحله الثانويه لحمايتكم. هم مش هيتدخلوا في الاختبار ولكن ان واجهتم خطرا حقيقيا فيتدخلوا وينهوا الاختبار، وتشكلوا فرق من 4 ل 5 اشخاص بحيث يقود احد المتقدمين و3 ل 4 طلاب داخل المغاره، ويمكنكم الاختيار بين المغاره من التصنيف اف او مغاره من التصنيف اي. وطبعا مش هعرفكم ان مغاره من الرتبه اي قد ايه صعبه عليكم، والفشل في التحدي هيؤدي لخساره نقاط الاكاديميه. ودلوقتي يلا ابداوا بالاختيار، ارفعوا ايديكم لو تختاروا مغاره من التصنيف اي. وبالفعل يبدا مجموعه من الطلاب برفع ايديهم ومن ضمنهم البت اللزقه وتشيانج. وبيتكلم ابو نضارات بيقول قد ايه هم واثقين لدرجه انهم يتجرؤوا على تحدي مغاره من التصنيف اي. يرد عليه صاحبه بيعرفه ان لو كانت المهنه بتاعته بدرجه حمراء لكان دخل معاهم. وبتستغرب البت اللزقه اللي باي ما اختارش مغاره من الرتبه ايه معاهم. بيكمل المدرب كلامه بيقول اما الباقي فسيتم تقسيمهم عشوائيا لدخول مغاره تصنيف اف، ولكن بيقطع كلامه باي وبيفجرها خالص. بيقول للمدرب استنى لحظه انا عايز اتحدى مغاره الياشم الروحي، اتبعني المدرسه من التصنيف دي. وحرفيا تعبير وش المدرب اللي هو ها، والكل بيبدا بالصياح اللي هو ازاي يعني. بيتكلم المدير المرحله الاعداديه بيقول المغاره من التصنيف
دي خطيرة جدا، وإن العادة لا يسمح إلا للمستيقظين من المرحلة الثانوية وما فوق بدخولها. بيقطع كلامه باي وبيقول إن في دليل المدرسة ما ذكرش إنه ممنوع تحدي مغارة أعلى، ولو كلامي غلط عرفني. وقواعد الاختبار تسمع باختيار المستوى بنفسك، والمدرسة تسعى أساسا لاختيار المواهب المميزة من أجل النقابة المقدسة، والمقاييس هي الشجاعة والقوة والمسؤولية والموهبة. وبالزين المدير ما بيكونش عارف يرد، وباي بيكمل كلامه بيقول هو المدير عايز يسلمني فرصة إثبات نفسي ولا إيه؟ بيقول له المدير بس المغارة محتاجة فريق. بيقطع كلامه باي بيقول له أنا عايز أدخل لوحدي. بيرد عليه مديره بيقول له بس كده ضد قواعد ضمان السلامة، ممنوع دخول الطلاب بشكل فردي. بتروح مقاطعة كلامه البت اللزقة وبتقول له أنا عايز أدخل المغارة معاها، أنت لزقة فعلا. بيتوتر وبيعرق كده المدير وبيقول أنت شكلك اتجننت خلاص، ده لو حصل لك أي حاجة جوه أواجه أبوك إزاي؟ وبترد عليه برضه بتعرفه وإنها برضه عايزة تاخد أعلى درجة، غير كده أنا عايز أجرب أساسا. وبتغمز لباي والمدير حرفيا عصافير دماغه بتطير. بيقاطع كلامهم باي برفضه التام وإنه عايز يدخل لوحده، والبت حرفيا عصافير دماغها بتطير. وبيواسيها المدرب. كمان واحد بيرفع ايده وبيقول هشارك انا كمان، وبيطمن المدرب بوجود زي لينج وبالمناسبه ده اسمه. وبننتقل لامام المغاره بعد ما تم توزيع الفرق. بيعرفهم المدرب ان داخل المغاره هتبث الكاميرات كل حاجه على الهواء مباشره، وسيسجل كامل سير الاختبار. فانا بتمنى منكم انتظار افضل ما لديكم ونرى من سيحصل على اعلى درجه. اما بقى عند باي بيتكلم مع نفسه بيقول ان كل اختبار هيتبث مباشر وجميع الافعال سيتم تسجيلها، لذا علي ان اتحكم جيدا في قوتي. ما ينفعش اي حد يكتشف اوراق الرابحه. دخل مغاره اليشم الروحي بيتكلم زيلينج بكل تفاخر بيقول ما تقلقوش انا هحميكم يا شيخ، والله انا قلقان عليك انت بس. بتسال بنت اللزق عن صعوبه وحوش المغاره. بيعرفها زيلينج انهم في الغالب بين المستوى الخامس للمستوى ال15، والوحوش الاقوى في المغارات المدرسه ختمتها، فمن النادر انتظر وحوش بالتصنيف دي، مش لازم اي زعيم رئيسي. ولكن حتى مع ذلك لا تستهينوا بوحوش تصنيف ايه عاليه المستوى. احيانا تكون سرعتها وقوتها الهجوميه قويه جدا وانتم لسه مستيقظين جدد، وانتم لو دخلتوا معاهم في تحدي فانتم لسه مجرد مبتدئين ضعفاء. انا هحاول ادور لكم على وحوش ضعيفه تجمعوا منهم شويه نقاط. انا عايزكم تطمنوا بوجودي معاكم. وبيوجه كلامه لباي وبيقول له انت ليه بتجري كده؟ لو وصلت انتباه الوحوش وما بيعاش يخلص كلامه وبيقطع كلامه باي بيقول له اخرس يلا انت صدعتني، خليك ساكت واقف في الخلف وانا مش محتاج تدخلك اساسا. بيصدم زيلينج من كلامه كده وما يكونش عنده كلمه يقولها. اما بقى في الساحه بره بيكونوا المشاهدين بيتفرجوا على البث، وننتقل بالمشهد لواحد كده وهو بيقول ايتها القائده ما تاخديلك بصه كده على البث، المره دي هيكون ممتع جدا. ده في احد المبتدئين اختار نسخه من التصنيف دي. بتبتسم كده القائده وبتقول له معاهم مهن ايه؟ بيعرفوا انه مجرد محارب اخضر اللي هو اسوأ المهن يعني. انا بس عايز اشوفه جاب كل الثقه دي منين. وبعد دخول باي للمغاره بيتغير معانا المشهد للواد ابو النضارات وبيكون مرعوب من وحوش المغاره وبيقول لهم ابعدوا عني. بتهدي البنت اللي جنبه بتقول له ده انت مجرد ملك تعويذ، خليك ورا بس، وزودهم ببعض التعزيزات، فالموضوع مش محتاج منك كل التوتر ده. وعند تشيانج بيواجه وحوش المغاره لوحده بعد ما تم القضاء على الفريق بتاعه. ونروح لباي واللي بيكون لسه قاسم وحش نصين، وفي الواقع ده مش وحش واحد، دي مجموعه من وحوش المغاره. بتجري عليه البنت اللزقه وبتقول له ده يخرب بيك جمدانك يا جدع، انت لازم تعرف لي انت عملت كده ازاي. ومن وراهم الواد زيلينج ومن كتر الصدمه بيفتح بقه 3 متر لقدام. اما بقى باي بيعرف البنت اللزقه ان الوحوش هنا مختومه، فبسبب كده ما بيخرجش منها الا نص قوتها، فالتعامل معاها سهل يعني. بترد عليه البنت اللزقه وبتقول له تمام. ومن وراها الواد زيلينج وهو حرفيا من كتر الغاز بيجز على اسنانه بيقول مع نفسه الواد ابن الصرمه ده خد مني كل الجو، وبيحاول يقلل من باي بس باي مش بيديله اي اهتمام. وبيكلم البنت اللزقه وبيقول لها انا عايزك تروحوا وتواجهوا وحوش جهه اليمين لانها اضعف، وانا هتولى موضوع جهه الشمال. وبيتجاهل خالص الواد زيلينج. الواد وشه بيحمر كده من كتر الاحراج، يمسك سلاحه كده وشكله مش ناوي يجيبها لبره. اما بقى خارج المغاره بيكونوا الكل قاعد وبيتفرج على المجزره اللي باي عاملها، بيكونوا مصدومين كده وبيقعدوا يخمنوا باي وصل لاي مستوى عشان يخلص على كل العدد ده من وحوش المغاره. بيتكلم المدرب مع نفسه وبيقول وغير كده كمان اختار بنفسه وحوش جهه الشمال وساب البت اللزق تواجه وحوش جهه اليمين، لانه لاحظ على تقييد العناصر فجعل مستخدمه عنصر النبات واللي هي البت اللزقه تواجه وحوش عنصر النجوم، واللي هو يعني عنصر النبات مضاد لعنصر النجوم. ده مع انه اختبار القدره الفرديه لكن استخدم افضل توزيع ممكن للفريق، ودل على حاجه فيدل على نظرته الشامله للمكان. يعني هو ما كانش بيتفاخر لما قال يا مدرب ثق فيا. بيتبسط كده المدرب ويقول انا منتظره بفارغ الصبر اشوف النتيجه بتاعته في الاختبار. اما بقى عند باي فهو والبت اللزقه بيكونوا عاملين شغل جامد، بحيث البت اللزقه بتقيد وحوش بعنصر النبات وباي بيخلص عليهم وبيجي هجوم من الحشره النجميه على البت اللزقه، بس البت بتستجمع قوتها وبتهجم بهجوم الجدار الكرومي وبتنجح فعلا في تقييد
الحشرة النجمية وبتفعل عليها تأثير السم، وبالفعل بتنجح في القضاء عليها. بيشرح لنا باي معلومة كده، واللي هي ان الساحر لما يوصل للتصنيف بيحصل على المهارة الأساسية الخاصة بفئته، ومهارة البت اللزق هي استخدام النباتات لصنع جدار مغطى بالسم، فده بيساعدها في استدراج الوحوش اللي أعلى منها في المستوى وبمحاصرتهم بالجدار وقضاء عليهم. وعند باي بيكون واقف قدام الختم المغارة وشكله كده بيفكر يفك الختم، وفي نفس الوقت مش عايز يكشف أوراقه الرابحة أمام الجميع. أما بقى الواد زيلينج بيقول انتوا فاكرين نفسكم مين؟ ده أنا الكبير هنا، وبيستخدم سلاحه وبيهجم على البت اللزق وبيقول ورونا هتتعاملوا ازاي مع الوحش ده. بس البت بتنجح في التفادي والهجوم بيكمل وبيدخل كهف كده. بتزعق البت اللزق وبتقول له انت كنت عايز تقتلني دلوقتي ولا ايه؟ بيرد عليها زيلينج وبيقول لها انا كنت ناوي اديكي تعزيز، انت اللي اتفاديتيه. وبسبب الهجوم ده بيخرج اسد ذو الراس المزدوج وبيكون من المستوى ال11 تصنيف دي. تستخدم البت اللزق جدار النبات بس الوحش بيدمره وبيهجم عليها، بس باي بياخد باله على اخر لحظه وبيستخدم مهاره التصارع وبينجح في اصابه الاسد وبياخد دم البيت وبيوجه سلاحه للاسد. بيبتسم كده زيلينج وبيقول مع نفسه وروني بقى هتعملوا ايه مع وحش حقيقي من التصنيف دي، وغير كده انه تم تعزيزه بمهارتي. بيتكلم باي مع نفسه وبيقول انا كده شكلي هستخدم كل قوتي، وبيؤمر البت اللزق بالتراجع. وفي اللحظه دي بيهجم عليهم الاسد بس بتتحرك بسرعه البت اللزقه وبتستعمل الجدار الثلاثي وبتنجح في التصدي. بتصدم كده باي من اللي هي عملته. بتتكلم البت اللزقه وبتوجه كلامها لباي وبتقول له خلينا ننضم ليك في القتال ده وصدقني مش هكون عبء عليك. يرد عليها باي وبيقول لها بجد فاجئتيني، انا كنت فاكر انك هتخافي وهتسيبيني وتهربي. بيتكلم زيلينج مع نفسه وبيقول انا بس عايز اشوفكم وانتوا راجعين ليا زي الكلاب وبتطلبوا المساعده. بيتكلم باي وبيقول للبت اللزق اسمعيني كويس، انا هتولى مهمه استدراجه وعايزك تستني اللحظه المناسبه. بتقول له مفهوم، وبيتحركوا فعلا وبيستدرج باي الوحش وبينط جوه البحيره والوحش وراه وبيقرب منه جامد وخلاص هيبلعه. بيزعق باي جامد وبيقول استخدمي مهارتك حالا، وبالفعل بتستخدم مهاره الجدار النبات وبيدخل الوحش في وضع الهيجان. وبيطلع باي من البحيره وبيقول المرحله الجايه هي انهاء الاختبار والحصول على اعلى درجه. بينصدم كده الواد زيلينج من اللي باي بيعمله لان وحش من العنصر النووي ومجرد جرو للماء تصبح مهاراته عديمه الفعاليه، بينما قدرات عنصر النبات فقوتها بتتضاعف. اما بقى خارج المغاره بيكون المدير قاعد وبيتفرج، وعند المدرب بيكون مشتعل من الحماس وبيقول انا عايزك تفاجئني اكتر واكتر يا باي، انا عايز اشوف اخرك. وبيكمل المدرب كلامه وبيقول شكله كده ان المركز الاول في الاختبار محسوم بلا شك ولم يتبقى سوى الضربه الاخيره، وحينها هيتبعت التسجيل كامل الى لجنه التقييم وربما هيحصل على اعلى نتيجه في التاريخ. بس وفجاه بينقطع البث والسبب بيكون الواد زيلينج بيتكلم وبيقول بلا دليل تصوير انسى فكره انك تحصل على المركز الاول. وعند باي بيكون قاضوا على الاسد والبت لازم ما بتكونش مصدقه نفسها لانها جالها 100 نقطه خبره. بيتكلم زيلينج وبيقول لهم ده مجرد حظ مبتدئين وبيسيبهم وبيمشي. بيقول له باي انت مش شايف اللي عملته لحد كده كفايه ولا ايه؟ بيستعبط كده زيلينج وبيقول له مش فاهم قصدك. بيقول له باي ما تعملش نفسك من بان هيالا، انت عارف بالظبط انت عملت ايه. بيرد عليه زيلينج وبيقول له وانا مش قلت لك مره انا كنت ناوي اعزز البيت ولكنها تفادت التعزيز. بيرزعوا باي كلمتين في جنابه وبيقول له يعني على كده مستواك زباله. بيتعصب جامد زيلينج بس بيتمالك اعصابه وبيسيبه وبيمشي. باي بياخد باله ان الكاميرات متكسره وبيقول اكيد هو اللي عمل كده. بتتضايق البت اللازقه كده وبتقول لباي هنعمل ايه دلوقتي واحنا ما عندناش دليل يثبت ان احنا اللي قتلنا الزعيم، ولكن هل تعتقد يا عزيزي المتابع ان الكلام ده هيفرق مع باي بحاجه؟ قولها معايا كده. لا والله الواد بيفجرها خالص وبيقول ده كده جامد اوي، بكده انا حصلت على فرصه للانهاء ما تبقى من المغاره. بتصدم كده البت اللزق وبتقول له انت ناوي تعمل ايه يا ابن المجنونه؟ انا حاسه ان موت مش هيكون الا على ايدك. بيتحرك باي وبيوصل لمكان ختم المغاره وبيتكلم باي وبيقول للبت اللزق انا عايزك تكتمي سر اللي هيحصل دلوقتي وصدقيني حتى لو اتكلمت فما فيش حد هيصدقك. بترد عليه البت اللزق وبتقول له كتمان ايه وسر ايه؟ انا مش فاهم اي حاجه، وايه اللي انت ناوي تعمله يا ابن الصرمه؟ انا قلبي متناوش من ناحيتك كده. وهنا بنعرف باي كان عايز ايه من تشيانج، واللي كان عايزه هو حجر فك الختم وبيستخدم الحجر وبيبدا في فك ختم المغاره اللي يشم الروح. بتصدم كده البت اللزق وبتزعق في باي وبتقول له يا ابن الصرمه انا كنت حاسه ان موته هيكون على ايدك. بيقول لها باي ما تقلقيش فقوتهم لسه مقيده بسلطه الختم. بترد عليه البت وبتقول له يا ابني هو انت عبيط؟ هنتصرف ازاي احنا الاتنين قدام هذا العدد الهائل من وحوش التصنيف دي؟ يرد عليها باي وهو بيحرر في قوته والبت بتصدم وما بتكونش مستوعبه ايه اللي بيحصل ده. وبيقول لها باي انا لوحدي حمله والبت هيجي لها جلطه من اللي انا شايفاه، واللي هو ازاي انت بقيت ساحر؟ ازاي انت مهنتك اتغيرت وبقيت بمهنه ساحر؟ وبقطع باي كلامها وبيقول لها استنيني عند المخرج بس. وبيتحرر عدد هائل من الاسود والواد واقف بكل هيبه والوحوش بتهجم على الواد
بكل وحشيه، والبت بتحذر باي. ولكن هل تعتقد يا عزيزي المشاهد ان باي هيفرق معاه الوحشيه ذات نفسها؟ قولها معايا كده. لا والله. البوم الواد بيبدل لمهنه الساحر، وفي جزء من الثانيه بيجمد كل الوحوش. بيمر باي البت اللذة وبقول لها انا عايزك تفضلي الصحه دي حاله. بترد عليه البت وبتقول له علمه ينفذ يا قائد. بيهجم على باي مجموعه من الفود الناريه. بيستخدم باي مهاره التجميد الخاصه بيه، وبيغير مهنته الى مهنه محارب، وبيتفادى هجوم الفهد وبيطلع فوق. بيبدل مهنته لساحر وبيستخدم هجوم التجميد، وبوم احلى مسا عليه. والبنت اللذة بتكون واقفه ومش مصدقه اللي هنا شايفاه، وبتقول عشان كده كان عايز يتدرب في غرفه العناصر لكي يتدرب على مقاومه العناصر. ده وصل لمرحله اتقان لا تصدق، وبيهجم عليه مجموعه كبيره من الاسود. ولكن على مين؟ ده باي الجامد التنين. بيجمدهم قبل ما يلمسوا الارض وبينزلوا زي المطر، والبنت اللذة بيكون شكلها واحد في حبه. ولكن فجاه بيخرج وحش مرعب حرفيا، حضوره بيزلزل المكان، وبيكون هو زعيم المغاره الماموس الجحيم، وبيكون من المستوى ال15 تصنيف دي. بيبتسم كده باي بيقول اخيرا ظهرت، ده انا كنت انام من كتر الملل يا جدع. ويبدل المهنه بتاعته لمحارب نووي، وبينط وبينزل يفرتك دماغه وبيسبب له اصابه حرجه. بيبعد عنه والزعيم بيستغل الفرصه دي وبيحاول يهجم عليه. ولكن على مين؟ ده باي الجامد التنين. بينط عليه وبيبدا تشريح، وبيقطع رجل الماموس وبينزل على الارض وبيجمع قوته وبيستعمل مهاره الهيمنه، وبيخلص عليه وعلى جميع الوحوش اللي كان مجمدهم. وبعد القتال دي بتظهر وبيجيله ناب اليشم، ودي ماده اساسيه لصناعه سيف اللهب. وبيجيله كمان حجر الملك المستجيب، وده زوج من الاحجار اليشم، وده كان هدفه الرئيسي لدخول المغاره. وكمان بيعلى بالمستوى وبيوصل للمستوى 13 من التصنيف دي في مهنه المحارب. اما بقى بخصوص مهنه الساحر بيوصل فيها للمستوى 11 من التصنيف دي. كمان بيتطور لقب 1 ضد 100 الى السد المنيع، وده لما بتواجه خصم لوحدك بتترفع جميع الخصائص بنسبة 20%، زائد تأثير امتصاص الدم بنسبة 10%. وبيتحرك باي ناحية البت اللذة وبقول انت فاكرة انا قلتلك ايه؟ وما بنسمعش الرد، وبيتغير معانا المشهد للمدربين وهم بيجروا. وبيتكلم مدرب باي وبيقول ده لو كان الخصم اتدمر فعلا فهتكون كارثة حرفيا، بس ازاي أجهزة الكشف بتاعتنا لم ترصد اي تذبذبات غريبة في الطاقة؟ فايه اللي حصل جوه بالظبط؟ وهو بيجري بيلاقي زيلينج في وشه وبيقول له انت خرجت ليه؟ هو مش مفروض انك بتحمي الطلاب الصغار داخل المغاره؟ بس ما بيلحقش زيلينج يتكلم وبيسيبه المدرب وبيجري وبيقول له ما عنديش وقت للشرح. اما بقى داخل المغاره بيكون وصل المدرب وبينادي باعلى صوته باسم باي والبت اللذة. ولكن المفاجاه بالنسبه له انهم بخير والختم سليم ومتفل و10. بيستغرب المدرب اكتر وبيقول يبقى شكلها كده طلعت غلطه من جهاز القراءه، خلاص حصل خير، اهم حاجه انكم كويسين. وبيروح زيلينج يقدم التقرير بتاعه لنائب القائده عشان يدخل معاهم في الفريق، بس بيعتذر له النائب وبيعرفوا ان القائده اختارت حد بالفعل. بينصدم كده زيلينج وبيسأل على اسمه بس ما بيردش عليه النائب، وبيكون زيلينج عايز يعرف مين بأي طريقة. وبترد عليه القائده وبتعرفه انها لقت حد اعلى قيمة منه، والشخص ده هو باي. وبيتغير معانا المشهد، الاتنين قاعدين في مطعم وبياكلوا. بيتكلم ابو شعر احمر وبيقول للي قاعد معاه اسمع وركز معايا كده، ما تعملش مشاكل تاني، ده انا طلع هنا عم خرجتك. بيرد عليه وهو بياكل وبيقول اكيد طبعا ما انا عارف. بيقول له ابو شعر احمر في اخبار وصلتني بقدوم القائد هوانج يوم الجمعة، انت مستعد ولا ايه؟ بيرد عليه وبيقول له اطمن. وفي حد بيتصل على ابو شعر احمر بيقول انا هرجع للفريق دلوقتي، انت برضو ارجع لبيتك بدري. بيرد عليه وبيقول له بالتاكيد هعمل كده. وبيطلع الشخص ده ابو باي، يا نهار ابيض، وبابتسامه كلها خبز بيقول بالتاكيد هرجع بدري. وبعد ما بيرجع للبيت بيلاقي البيت فاضي، فبيزهق كده وبيقعد يكسر في البيت وبيكون مستحلف لهم. اما بقى عند باي فبيكون بيدي ام حجر ريليشن المستجيب، بيعرفها ان لازم تفضل لابسه الحجر ده وان هو معاه نسخه منه. بيقول لهم على فايده الحجر ده وانك اول ما تحس بالخطر تكسريه فورا ويتجاوب مع حجر على الفور، ومن ثم انتقل لك على طول. وبيسيبهم وبيروح مغاره جديده وبيقول لازم ارفع مستواي اكتر، ومعلومات المغاره دي بتكون مجهوله. بيدخل باي المغاره وبيقابله اوركيد الجثه البريه من المستوى ال15 تصنيف دي. بينتقل باي عليه وبوم احلى مسا عليه، وبيهجم عليه مجموعة من الوحوش وبينجحوا في إصابة باي. بس على مين؟ ده باي الجامد التنين بيجمع قوته وبيخلص عليهم، ولكن بيجي مجموعة وحوش أكبر. ولكن هل تفتكر يا عزيزي المتابع إن باي هيفرق مع حاجة زي كده؟ قولها معايا كده. لا والله. بيمسك سيفه وبيقول شوية حشرات زيكم هيعملوا إيه أمام حضرتي، وبيخلص عليهم باستخدام الهيمنة. الواد بينزل على الأرض وهالته بتجتاح المكان وبيبص على الزعيم وبيقول له دلوقتي جه دورك، وبيختفي الزعيم وبيظهر قدام باي وبيجمع قوته في إيده وبيهجم على باي.
باي، ولكن على مين؟ الواد بيستجمع قوته هو كمان وبيقدر يقطع ايد الزعيم. بيبتسم كده الزعيم وبيقول مثير للاهتمام، بيستعمل مهارة الشفاء الذاتي وايد الزعيم بتتشفي فورا. بينصدم باي من سرعة الشفاء دي، والزعيم بيخبط ايده في الارض وبيستدعى مجموعة من الوحوش. بيتشتت باي وبيستغل الزعيم التشتت ده، وبالفعل بيقدر يخترق باي. الواد ما بيكونش قادر يستحمل كمية الألم دي، واللي بيصدمه اكتر انهم بيطلعوا زعيمين. الواد بيقدر يبعد عن الزعيم وبيحاول يجمع قوته وبيقدر يخلص على اي وحوش بتهجم عليه، وبيلاقي مكان الزعيمين. بس المشكله انهم مستخبيين ورا الوحوش دول، ولكن باي ما بيفرقش معاه الكلام ده وبيهجم عليهم، وفعلا بينجح في القضاء عليهم وبيكمل في وشه لحد لما بيوصل قدام الزعيم التاني، وبوم بيسدده ضربه حرجه. ولكن الزعيم الاول بيستعمل مهارة الشفاء على الزعيم التاني. بيفكر باي كده وبيحاول يطلع بحل، بيقول انا بالفعل قدرت اقطع راسه قبل كده بس استطاع ان يتعافى فورا. وممكن يكون بس بيقطع تفكيره هجوم من الزعيم، ولكن على اخر لحظه بيقدر يتفادى الهجوم وبيركز كده وبيبص ورا الزعيم وبيقول ايوه انا كده فهمت. وبيهجم على الزعيم وبيقطع ايده وبيكمل في وشه لحد لما بيوصل مجموعه من الشجر وبيبدا يقطع فيهم. بيكلمه الزعيم وبيقول له استنى اقف يد يا ابن الصرمه. بيبتسم له كده باي وبيقول كده ما تقدرش تتعافى تاني، ده لان قوه شفاء الزعيم موجوده بفضل وجود الاشجار دي. بيبدل باي المهنه بتاعته وبيجمد الزعيمين وبينتقل لهم بسرعه جنونيه، وبيبدل المهنه من تاني وبيخلص على الاول وما بيديش فرصه للتاني وبيقطعه نصين. وبكده بيكون قادر ينهي المغاره وبتتفتح بوابه الخروج، وبيظهر معانا فوائد القطاع ده وبيجي له عشبه باي لينك، وده بيرجع 50% من قوه التحمل فورا، وبيعالج معظم الضرر البدني، وبيوصل للمستوى 13 في مهنه الساحر. وغير ده كله بيكتسب كمان مهنه جديده واللي هي مستدعي النباتات، وبتكون مهنه زرقاء. بيحبط باي كده وبيبص على مهارات المهنه، واللي بيتصدم منه انه بيقدر يعمل عقد روحي بعد هزيمه زعيم من فئه النبات، وده يعني انه يقدر يستدعي الوحشين اللي هزمهم. وبالفعل بيقدر يستدعيهم، وبعد ما بيستدعيهم بيرجع للبيت. وبعد رجوعه للبيت بيقول انا دلوقتي معايا 3 مهن، واللي هم محارب اخضر ومستدعي ازرق وساحر احمر، وعندي مهنتين وصلوا فعلا للتصنيف دي واللي هم محارب والساحر. ومع كل ده مش كفايه لهزيمه والدي، هو تم سجنه في يوم 21 والنهارده هو اليوم العاشر في الشهر الجديد، يعني فاضل له 5 ايام ويخرج من السجن. ومعلومه يا جماعه بطلنا ما يعرفش ان ابوه خرج من السجن اساسا. نكمل. وفي صباح اليوم التالي بيكون باي واقف قدام المغاره وبيقول شكله كده مفيش مهرب من القتال، وقبل ما ابدا في رحله التدريب شكلي كده لازم انهي الموضوع ده خالص. وبينتقل معانا المشهد وهو خارج من المغاره، وبكده يكون خلص على 4 مغارات، 3 من الرتبه اي وواحده من الرتبه دي. وبيجي له رساله من النظام مخزونه انه حصل على لقب جديد واللي هو بطل الذئب الوحيد، وتعرفه كمان عشان تقدر تتخلص على 20 مغاره ما بيقلوش عن مستواك. حصلت على مفتاح البطل، وبعد استيفاء الشروط تقدر تفتح برج المحارب، والشروط دي انك توصل بالمستوى المهني بتاعك الى التصنيف بي. وبتغير معانا المشهد لداخل المدرسه، والمعلمه بتاعتهم بتكلمهم وبتعرفهم بظهور نتائج الاختبار، وبتزعق باعلى صوتها وبتقول وحصل كل من باي والبت اللزق من صفنا على المركزين الاول والثاني على مستوى المدرسه، وتم ارسال تسجيل باي الى المقر الرئيسي لتحليله بعنايه. وفي النهايه تم تقييمه على انه اعلى نتيجه في التاريخ، ولذلك فقد حصلوا معا الى اهليه المشاركه في رحله التدريب. وبسبب اداء باي المميز فسيحصل لنا ايضا على شرف مقابله النقابه المقدسه، وبتكون البت اللازقه مصدومه ومش مستوعبه اللي بيتقال. ولكن بطلنا كل اللي كان فارق معاه انه ما كانش متوقع ان يتمكن من رؤيه اولئك الاشخاص بالسرعه دي. وطبعا باقي الفصل ما بيكونش مستوعب ازاي باي هيروح يقابل اعضاء النقابه المقدسه بالسهوله دي. وبيقولوا كمان ده حتى الكهنه ما بيكلهمش شرف مقابله اعضاء النقابه المقدسه. بيجري كده صاحب باي بيتنحك فيه، اما بقى الواد ابو نضارات بيبتسم كده وبيقول انا كنت متاكد انك ستتالق يوما ما. واما بقى داخل مكتب شؤون المدرسين بيكون قاعد المدير وبيقول انت متاكد انك مش عايز تروح معاهم؟ بيتكلم تشانج وبيقول انا المره دي حصلت فقط على المركز الثالث، ما خدتش اهليه الذهاب لرحله التدريب، فعشان كده انا ما استحقش الذهاب، ومش عايز اي حد يفكر ان كل اللي بحققه ده بسبب والدي. بيفرح عمو من كلامه ده وبيرد عليه تشانج وبيقول له بس انا عندي طلب صغير منك يا عمي، انا عايزك تفتح لي ليا اذن الدخول لمغاره الرتبه دي اللي ورا الجبل، انا عايز ابقى اقوى لوحدي. بيبص له كده عمو بكل جديه، وبيتغير معانا المشهد للواد زيلينج وهو بيكلم واحد وبيقول له انا لازم اشارك في رحله التدريب دي. وبيطلع اللي بيكلمه ده هو مدير المدرسه، والمفاجاه ان هو بيطلع عمو. بيرد عليه عمو وبيقول له قول لي يلا ايه اللي انت هببته ده في اختبار المدرسه؟ تقويه الوحوش لتهاجم زملائك الاصغر منك، انت فاكر بروح امك ان المسؤولين هناك مش هياخدوا بالهم ولا ايه؟ لولا ان
انت دخلت ليه كفايه الموضوع، ما كنتش هتفضل في المدرسه لحد دلوقتي اساسا. الواد بيترمى على الارض من كتر الرعب وبيقعد يتاسف لعمه وهو بيعيط. بيرد عليه عمه وبيقول له ده بسبب تصرفك ده. انتبهوا المسؤولين، الامر مهم للغايه، لقد اكتشفوا ان ذلك الفتى المسمى بباي شكله مش واحد عادي خالص، ففي حاجه غريبه جواه. وبنرجع تاني لباي وبيكون صاحبه ماسك ظرف كده ومخزونه ان الفريق النهائي يتشرف بدعوه باي للانضمام ليهم. وصاحب باي حرفيا من كتر الصدمه ان بتخرج من مكانها وبيزعق باعلى صوته بيقول هو مش ده اقوى فريق في مدرستنا ولا ايه؟ والانضمام ليهم ده معناه انك تخطيت الامتحانات والدخول المباشر للنقابه المقدسه. ومش برضو الفريق ده اللي اسسه المقاتل الذهبي الوحيد في السنوات الاخيره، ده انا اللي فاكره زمان كانوا بيعملوا المستحيل للتقديم للفريق ده، اما اللي مش مصدقاه عيني دلوقتي انها جاي لك دعوه مباشره. واد يا باي انا فخور بيك ياض. بيقوم باي وبينتش منه الجواب ده وبيتحرك ناحيه الزباله وبيرميه وبيقول لهم انا مش مهتم اساسا بالكلام الفارغ ده. بيقعد صاحب باي جنب الجواب اللي اترمى في الزباله وبيقول يا ريتني انا اللي كان جالي الدعوه دي. اما بقى باي بيروح لتشيانج بعد ما تم فتح صلاحيات المغاره تصنيف دي، بيقول له تشيانج انت مستني ايه؟ ادخل يلا. بيرد عليه باي وبيقول له المغارات التصنيف دي هتكون صعبه عليك، انا انصحك بالدخول للمغارات الرتبه ايه، هتكون كويس على قد مستواك. بيسكته تشيانج وبيقول لي يا عم اسكت شويه، عرفنا قد ايه انت جامد، انا مش هكون عيب عليك يا حبيبي. بيتكلم باي مع نفسه بيقول انا وفيت اوريت تقنيات القتال العملي عشان اساعده في التطور وفي المقابل يساعدنا على حصول صلاحيه الدخول بتاعه المغاره دي. انا بصراحه مصدوم من فكره انه قدر يحصل على جميع صلاحيات الدخول الا مغاره التصنيف دي. وداخل المغاره بيكون باي مبدع حرفيا. اما عند تشيانج فبيكون واضح عليه انه مفشوخ وبيقول له باي ايه يا معلم محتاج مساعده ولا ايه؟ بيرد عليه تشيانج وبيقول له لا شكرا انا اقدر اهزمهم لوحدي. بيتكلم باي وبيقول انا كده خلصت على كل المغارات البريه اللي اقدر احصل عليها، وبكده ما بيكونش فاضل غير المغارات التابعه للمدرسه، ودي طريقه الوحيده للترقيه حاليا. وبتقعد تعدي الايام وهما الاثنين بيتدربوا لحد ما اخيرا تشيانج بيوصل للتصنيف دي. اما بقى بطلنا باي فبيكون وصل للتصنيف سي في مهنه المحارب وبيقول انا بقوتي دي اقدر اقول اني اقدر اهزمه. وفي مساء اليوم اللي بعده بتكون ام باي بتهزر معاها شويه وبتقول له شايفاك مشغول اليومين دول اوعى بتكون بتصاحب بنات ولا حاجه. بيرد عليها باي وبيقول لها مفيش من الكلام ده يا ست الكل. ترد عليه امه وبتقول له يبقى شكلك كده كنت بتسهر انت واصحابك في الليالي اللي فاتت دي. بيرد عليها باي وبيقول لها هو ليه واخد عني فكره وحشه كده؟ بتقول له امه من الطبيعي انك تعجب بفتاه ما وان كنت تحب من يلفت انتباهك، فلو حبيت واحده بجد ما تستناش لحد ما تفقد الفرصه. بيفتكر باي كده ذكرياته مع البت آن ليه من حياته اللي فاتت وبيزعل كده وبيقول في حياتي اللي فاتت قابلت آن ليه بعد ان انقذني المعلم من سجن الموت واتقابلنا في مملكه سانت هي وانا اصلا ما اعرفش مكانها دلوقتي، ففي الحياه دي من الصعب ان نلتقي مجددا، وغير كده فانا الوحيد اللي بيحتفظ بذكريات الماضي، يعني حتى لو التقينا فلن يكون بيننا اي ارتباط بعد الان. اما بعد قائده الفريق النهائي بيجي لها اشعار من النائب بتاعها وبيعرفها ان باي ما ردش عليهم وشكله كده مش مهتم بالانضمام الينا. بتتحمس كده القائده اكتر وبتقول شكلي كده لازم اروح بنفسي. وفي اليوم اللي بعده بيكون عيد ميلاد بطلنا وبتكون امه مجهزه له هديه كده، بيفتحها باي بيلاقي رساله من امه مخزونها اتمنى لابني العزيز السعاده الدائمه وان يملك الشجاعه ليعيش حياه التي يختارها بنفسه. وبيكون سايبه له وشاح. بيستغرب باي لان الصيف على الابواب فاليوم جايبه له وشاح. بيسكت كده وبيوجه كلامه لامه وبيقول لها يا امي هو انت عارفه ان خلاص رايح لمملكه سانت هي؟ بترد امه عليه وبتقول له هو في حاجه تستخبى عليا برضه ولا ايه؟ اهم حاجه تخلي بالك على نفسك وما تقلقش عليا انا برضه هعتني بنفسي. وبتكمل كلامها وبتقول له بما ان النهارده عيد ميلادك فما تنساش تعزم كل اصحابك. بيتهم باي وبيقول لها هو انا مش قلت لك قبل كده ان ما عنديش صحاب؟ واما بقى داخل المدرسه بيكون صاحبه جايب له هديه كده وبيقول له ايه رايك؟ بيشكره باي وبيجي الواد ابو نضارات وبيقول له يا ابني الهبل اللي انت جايبه له ده وسع كده وشوف الهدايا اللي بجد. وبيكون جايب لباي الفيلم المفضل ليه. بيفرح باي بالهديه دي وبيفتكر ذكرياته مع الواد ابو نضارات لما كانوا بيهربوا من المدرسه وبيروحوا يسمعوا الفيلم. بيشكره باي وبتيجي البنت اللزه وتديله هديه هي كمان، بس الهديه بتاعتها بيكون سلاح من التصنيف ايه. وحرفيا صحاب باي لما بيشوفوا الهديه دي عينهم بتبص عليها وبيكون ده سلاح لمهنه السحر. بيصدم باي من قيمه الهديه وبيقول لها انا ما اقدرش اقبل حاجه زي كده. بترد عليه البنت اللزه وبتقول له يا شيخ خدها وانت ساكت، ده انا اللي مش عارف اشكرك ازاي، ده لو ما كنتش انت بتساعدني في الاختبار فكان من المستحيل عليا المشاركه في رحله التدريب دي، ودي يعني حاجه بسيطه بالنسبه لعائلتي ومن المفروض انها تكون مفيده ليه. بيفتكر باي انها شافته بمهنه السحر وانه كان معاه سلاح رديء وبيشكرها على الهديه القيمه دي. وبيقول مع نفسه انا ما كنتش متوقع انهم جميعا ما زالوا يتذكرون عيد ميلادي ومجهزين لي هدايا. انا كنت ناوي في الاصل وغادرت هذا المكان من غير ما انشئ اي روابط او تشابكات
رجعت معهم. بس لو الموضوع كده ده احنا نجهز وليمه بقى. وبيقول لهم الاكل النهارده على حسابها يا رجاله، ومش عايز حد يقول انا مش فاضي، انا بس اللي بقول كده. طبعا الكل بيفرح، والواد صاحب باي بيقول له هو انا اقدر اختار المكان ولا ايه؟ ولكن بيكون في دوشه جامده قوي من بره الفصل، وسبب الدوشه دي ان قائد الفريق النهائي جاي بنفسه لدعوه باي للانضمام ليهم. وبيقوم باي من مكانه بيقول افضل حاجه رفض الدعوه وجها لوجه، وبيخرج بره الفصل. واللي بيكون واقف بره الفصل الواد زيلينج، وحرفيا الواد عمال يغلي لانه تم رفضه. ودلوقتي القائده جايه بنفسها عشان تدعي باي للانضمام. ولكن في موجه كهرباء بتظهر فجاه وبتجتاح المكان، في هجوم صاروخي متجه ناحيه باي، وحرفيا كل الطلاب بيطيروا بسبب الهجوم ده. ولكن هل تعتقد يا عزيزي المتابع ان باي هيفرق معاه حاجه زي كده ولا معايا كده؟ لا والله، الواد بيقف في وش الهجوم كده وبيقول خداع بصري، انت هتهزر معايا ولا ايه؟ وبيجهز سلاحه وبيصد هجومه. بتبتسم القائده كده وبتقول رد فعل سريع جدا، انا شكلي كده ما اخترتش الشخص الغلط. والصدمه بالنسبه لباي، بتطلع البت ليه بتتكلم وبتقول لباي ايه يا عم لازم اجيب نفسي يعني. ولكن باي بيجري وبياخدها بالحضن وبيقولها مره وقت طويل جدا منذ اخر لقاء بيننا يا ليه. وحرفيا بيكون هيجي لها جلطه من اللي حصل، والكل بيكون شايف اللي حصل وبيكونوا مصدومين وما بيكونوش مستوعبين ازاي باي عمل حاجه زي كده. بتستخدم السحر البري بتاعها وبتبعد عن باي وبتقول له افهم من كلامك ده انك موافق للانضمام للفريق النهائي. بيقطع كلامها باي وبيقول لها انا مستحيل انضم الى فريق مدرسه، وزائد ان انا مش ناوي اقعد في المدرسه دي مده طويله اساسا، فان انضم لفريق مدرسي لا معنى لها. بص يا انا ناوي قريبا اسس نقابتي الخاصه، فوقتها ممكن تتاح لنا الفرصه نقاتل سوا. بيجي نائب الفريق وبيقول انت بتعملي ايه هنا؟ وانت عارفه ان القائد وانجي جه للمدرسه والمدير طلب من الفريق المدرسي انهم يروحوا للترحيب بيه. وقبل ما تمشي بتقول لباي هنلتقي تاني قريبا اثناء رحله التدريب. ساعتها اقدر اعرف كنت تقصد ايه لما قلت مره وقت طويل منذ اخر لقاء لنا. وبيكون طلاب المدرسه عاملين يوشوشوا بعضهم وبيقولوا شفتوا الواد المجنون ده رفض دعوه القائده ازاي؟ وغير كده هو اللي بيدعيها لنقابته الخاصه، هو عبيط ولا بيستعبط؟ ده اصلا لسه ما بلغش. وغير كده تاسيس نقابه محتاج انك تلاقي حبتين اثار كده ولا حاجه. اما باي فبيكون في عالم موازي وبيقول مع نفسه انا ما كنتش متخيل ابدا ان التقي بيها مجددا. كل اعضاء النقابه المقدسه تخفي معلوماتهم بشده، وكنا في الفريق ما حدش بيسال التاني عن الماضي بتاعه، فعشان كده عمري ما تخيلت ان ليه بتدرس في نفس المدرسه بتاعتي. ده انا شكلي محظوظ بقى. وبعد انتهاء اليوم الدراسي وبتتكلم البت اللازقه وبتقول لباي هو انت فعلا ناوي تنشئ نقابه خاصه وتسيب المدرسه؟ بياكد لها باي المعلومه وبيعرفها ان بعد رحله التدريب انوي البقاء في مملكه سانت هي. الكل بيتصدم كده، والبت اللازقه بتقول له يعني انت بتفكر في ترك المدرسه لتبدا مشروعك الخاص وانت ما زلت في الثانويه؟ يرد عليها باي وبيقول هو بس كل اللي في الموضوع ان انا ناوي اكمل دراستي هناك. بيتصدموا تاني وبتقول انت تقصد تريد التقديم الى اكاديميه الاسلحه المقدسه في مملكه سانت هي. وبتغير معانا المشهد لفندق كابين، وبينزل من العربيه هوان جبينج قائد في النقابه المقدسه، والكل بيرحب بيه وبيدخل الفندق. واللي بيكون واقف جوه ابو باي وصاحبه، ونائب القائد بيزعق مع صاحب ابو باي وبيقول له انت اتجننت يالا ولا ايه؟ ازاي خرجت الراجل ده من السجن وكمان جايبه عشان يرحب بالقائد؟ بيقطع كلامه وبيقول له ايه ده شويه، هو كل اللي في الموضوع انه دفع كفاله وكل شيء تم الموافقه عليه من خلال القائد، وما تنساش انه لم يطرد من النقابه سواء بسبب حادث بسيط. يعني ايه اللي هيحصل يعني؟ ده غير كده لقد جلب كل ما يملكه معه المره دي حتى باللوراته السحريه. ولكن في صوت بيهز المكان والقائد بيتكلم وبيقول مين اللي سمح للكلاب بالدخول للفندق؟ بيرد عليه ابو باي وبيتاسف وبيوطي عشان يجيب البلورات، ولكن القائد بيمسكه وبيقول له اسمع ياض يا ابن الصرمه، ده ايه اللي تملكه من سلطه وقدرات تخليك تتجرأ على شراء منصب مني؟ وبيأمر الكل وبيقول لهم من دلوقتي لا يسمح لاي منكم ان يدع هذا الكلب الحقير ينضم الى الفريق. طبعا ابو باي بيكن جنونه وبيخرج من الفندق وبيقابل ام باي في وشه، وام باي اول لما بتشوفه بتترعب يا عيني. بيقول لها ايه شفت عفريت قدامك ولا ايه؟ وبيلاحظ الاسوره اللي باي كان مديها لها، بيضحك كده وبيقول انا مش مستغرب ازاي قدرت تستأجري بيت بالروعه دي ايتها العاهره. بيهجم عليها ولكن بيخرج من الاسوار الزعيمين اللي باي روضهم وبيحموها. بتصدم كده ام باي وبتفتكر ان الاسوار ده باي كان اداهولها بمناسبه عيد ميلادها، وكان قال لها ما انا اكون مش معاكي لازم تفضلي لابساه. واما عند الزعيمين فبيكونوا مستمرين في الهجوم على ابو باي. بيبتسم كده ابو باي وبيتغير معانا المشهد لباي بعد ما حس بتذبذبات طاقه غير اعتياديه خارجه من الحجر اليشب. بيستأذن من صحابه وبيقول لهم انا هعمل حاجه على السريع كده وجاي تاني. وبيخرج من المطعم وبيرن على تشيانج وبيقول له عملت ايه في الموضوع اللي طلبته منك؟ بيرد عليه تشيانج وبيقول له باي لينج تشيانج خرج من السجن مبكرا والنهارده راح للفندق عشان يرحب بالقائد، ولكنهم طردوه. وبعد ما خرج ما نعرفش هو راح فين. بيشكره باي وبيقفل معاه وبيرن على
على امه ولكن امه ما بتردش. بيقول ان ذلك الفندق قريب من الحي الذي استاجرته، ولو قابل امي في الوقت ده هناك فهتبقى مشكله كبيره. وبيركب العجله وبيتحرك بكل سرعته. واما بقى عند لينج تشانج، وبالمناسبه ده اسم ابو باي بعد ما هزم الزعيم الاول، وبيبص على الزعيم الثاني وبيقول له انا عايزك تسليني شويه، ولكن الزعيم الاول ما بيكونش مات وبيمسك رجله وبيقول له مش هسيبك الا على موتي. بيبتسم كده لينج وبيقول له من عيوني، وبيطلع سلاحه وبيخلص عليه. بتترعب ام باي من المنظر وبيتكلم لينج وبيقول لها جه دورك. بيتحرك الزعيم الثاني وبيأمر ام باي انها تهرب وما تبصش وراها، وبيهجم على ابو باي وبيحاول يكتفه شويه. وام باي بتمسك دموعها بالعافيه وبتحاول تهرب فعلا، بس الحاجز اللي عمله الزعيم الثاني ما بيكونش قوي كفايه، وبيقدر لينج يدمره ويهزم الزعيم الثاني. وبيظهر مره واحده قدام ام باي وبيقول لها وانت مفكره نفسك هتقدري تهربي مني وبنتش منها الحجر اليشم، وبيقول لها انت مفكره تعويذه زي دي هتحميكي مني، وبيدمرها. ولكن هل تعتقد يا عزيزي المتابع انها النهايه؟ قولها معايا كده. لا والله. بيجي باي وبيصد الهجوم. بيفتكر باي ذكرياته تحديدا اليوم اللي امه ماتت فيه. بيقول كانت تلك اول عطله نهايه اسبوع ليا في الصف الاول، فادتني امي للملاهي طول اليوم لكنها نسيت تعرف ابويا. اما هو فقد خرج للبحث عن العمل طول اليوم ولكنه فشل، لذا عندما عاد صب كل غضبه علينا وخلص على امي. وبسبب الصدمه تعرضت لصحوه تانية، وفي اللحظه اللي قلبت كل الموازين وارتقيت من رتبه برونز الى بلاتيني، وساعتها فقدت السيطره على نفسي وخلصت عليه. ولكن ما الفائده؟ فده مش هيرجع امي للحياه من تاني. اما بقى في الحاضر لانه اتاخر مجددا وبيكسر سلاح لينج. بيستغرب كده لينج وبيقول له انا كنت بتساءل برضه مني الاعمى اللي مش هيميز خصمه، فاتضح انه انت. حسنا حسنا، شكلي كده هخلص عليك انت وامك. ولكن على مين؟ ده باي الجامد التنين. بيصد هجومه وبيرميه بعيد، وبيلاحظ لينج الخنجر وبيقول يعني انت اللي سرقته، وبيصحي باي الزعيمين من تاني وبيقول لهم انا اسيب حمايه عليكم. بيضحك كده ابو باي وبيقول بمعنى اخر انت من النادرين الذين يمتلكون عنصرين مزدوجين، مقاتل نووي ومستدعي، وبهذا العمر الصغير لا عجب انك استيقظت على مهنتين ممتازين. وبيتحرك ناحيه باي بيقول ازاي تمشي من غير ما تقول، وغير كده تسرق ابوك وتبعت ابوك كمان للسجن. كل واحده من تلك الافعال لا تغتفر. اوعى تكون فاكر نفسك كبرت وصرت ذو مهنتين فكده تقدر على عصيان ابوك. وبيهجم على بطننا بكل وحشيه، وام باي بتصرخ باعلى صوتها باسم باي. ولكن هل تعتقد يا عزيزي المتابع ان باي هيفرق معاه الوحشيه ذات نفسها؟ قولها معايا كده. لا والله. بوم، الواد بيغير المهنه وبيستعمل هجوم جليدي وبيقدر يكتف لينج. بيتكلم باي ها لو كنت فاكر ان المستيقظ مزدوج، هتصدقني لو قلت لك تقدرش تستوعب انا اقدر استيقظ بكام مهنه. انت دلوقتي في عيني لا تساوي شيئا. بيجن جنون لينج وبيدمر الحاجز الجليدي، ولكن باي مش بيديله فرصه وبيهجم عليه وبينجح في كسر دفاعه وبيسبب له ضربه حرجه. بينصدم من اللي حصل وبيقول باي اعتبارا من اليوم لن نعود اب وابن. بيقوم لينج وبيحاول يهجم على باي، ولكن باي بيقدر يضربه ويرميه بعيد، وبيضربه البوكس اللي بيزلزل المكان وبينهار عليه بوابل من الضربات. وطبعا لينج ما بيكونش مستوعب ازاي هو بيحصل فيه كده مع انه من التصنيف سي بفئه حمراء. بيمسك باي من دماغه وبيقول له انت ما سمعتش انا قلت ايه، ولو ما سمعتش انا هسمعك تاني. على مدار اكتر من 10 سنين كنت تمارس عنفك مرارا وتكرارا وتحاول اثبات مكانتك في البيت بالقوه وحدها، لكنك ببساطه لا تملك الشجاعه لمواجهه من هم اقوى منك في الخارج. انت مجرد حساله وبيرزعك في الارض. بيتكلم لينج وبيقول استنى بس، انا على الاقل من انجبك ورباك، انا عايزك بس تفتكر ان في صله دم ما بيننا. بيرد عليه باي بيقول له ما افتكرتهاش انت ليه لما كنت بتضربنا؟ ده حتى لما كان عمري 7 سنين مسكتني من وداني وكسرت بيا الجدار، ولكن مهما بكيت واسترحمتك ما وقفتش برضه، وده حتى لما تمزقت اذناي لم تتركها. كم مره ضربت امي منذ ولادتي حتى الان، اي شهر عدى من غير ان تذهب فيه الى المستشفى. ده لو ما عجبكش الاكل بتضرب، وان خلفتك الراي بتضرب، ولو رجعت البيت زهقان بتضرب برضه. طول ما انت معانا ما عشناش يوم واحد بسلام، ودلوقتي جاي بتتكلم عن صله الدم. انت هتهزر معايا ولا ايه؟ انت بالذات ما تتكلمش عن الرحمه. وباي بيجمع كل قوته وبيستعمل مهاره الهيمنه الارض النقيه، ولكن بتوقف امه على اخر لحظه. بيتصدم كده باي لان اول مره يسمع صوت امه، وبتكون دي مهاره بتاعه الزعيم بحيث ينقل صوت امه. بتكلمه امه وبتقول له اسمعني كويس يا باي، انا عارفه قد ايه هو غلط بس مش عايزاك تكون زيه. وهو دلوقتي فقد كل الفخر اللي كان بيتفاخر بيه، ومن الان فصاعدا فسيعيش كل يوم في ندم، وده هيكون اعظم عقاب ليه. بيرد عليها باي وبيقول لها ما هو كان هيقتلنا يا امي. بترد عليه امه وبتقول له يا ابني انا مش عايزاك تصير زيه في المستقبل، وغير كده انا مش عايزه اشوفك عايش تحت ظل دانس. بيرد عليها باي وبيقول لها خلاص انا فهمت يا امي، انا خلاص مش هقتله بس هستخدم عليه حاجه كده. وبيستعمل مهاره الحكم المزدوج، ودي بتستخدم في حاله اقتراب العدو من الموت لتبطل انقاذ الخصم. وبيقول باي
يا لينج انا بطلت قوتك من الان وصاعدا، لم تعد مستيقظا من الان، انا مش عايز اشوف وشك في المدينه من تاني، انا هخلي الزعيمان يفتكروا رائحتك كويس، واذا اقتربت مجددا على الاقل من 3 كيلومتر من المنطقه اللي احنا فيها صدقني ما عنديش اي مشكله في القضاء عليك واقضي بقى حياتي في السجن. وبعد ما رجعوا للبيت بيتكلم باي وبيحمد ربنا انه وصل في الوقت المناسب. بترد عليه امه وبتقول له انا بخير. بيرد عليها باي بيقول لها لا ده غير مقبول، انت كنت على وشك الموت، انا هحاول اجيب كمان حجر يشب. بس لحظه، هو انت اتكلمت دلوقتي ولا انا بتهيالي؟ ده مش تخاطر ذهني، والاتنين مش بيكونوا مستوعبين اللي حصل. بيرد عليه الزعيم وبيقول له انه قدر يعالج الاحبال الصوتيه بتاعه باي، وبعد عده ايام بيتكلم باي مع الزعيمين وبيعرفوا انه خلاص هيمشي بكره، وانه جاب حجر اليشم جديد لامه ودفع ايجار البيت، وانه يسيب حمايه امه عليهم. اما الزعيمين فبيكونوا زعلانين ومش عايزين باي يمشي. بيتكلم باي وبيقول انا امي عارفه ان انا رايح رحله تدريب، ولكنها ما تعرفش انني لم اعد ذلك الشخص اللي هي فاكراه، فانا بحمل على كاهلي كراهيه لما افر من مواجهتها. ودلوقتي حصلت على تذكره المؤديه الى مملكه سانت هي، وهو موجود هناك، وده هتكون افضل فرصه ليا. انا مش عارف اذا كنت هنجح ولا هرجع عايش اصلا، يمكن تكون التذكره باتجاه واحد، ولا بد لي من ركوب هذا القطار. فيا ترى ايه اللي هيحصل بعد كده؟ وهل باي هيوصل مملكه سانت هي بسلام ولا في مغامرات هياخدها في طريقه؟ كل ده واكتر هنعرفه في الاجزاء اللي جايه، فما تنساش تفعل زرار الجرس عشان اول ما الجزء الجديد ينزل تكون من اوائل الناس اللي تشوفه. وسلام سلام سلام.